Parjanan mogıbış lama lohun, amohun ila miakrantohun umagbantohun, Жанна Юханова мандитет Краснодар, Батрат Rusya. وأنا يوان مخبانا وخون وميقرانا وخون سمير خوشابة من ملكوثة سويدن. Odio خورزت هجانا أتورا بيتايفر جبت فاتوخن كبارختت إيدا كمزايوخت إيدا أموخن مودال بنكمتن كتادية كاتن بغزايا وبشماينا هم هذا كبارختت شيتا ختا كتبيتايلا من برخش ما يومان وهمون بخ بتقبليتون بوسامم ويوترانا من داها خورزة كتخنا المصلو وخ الإيكار ديوخن وهم هذا لخرابة أن نكتل المدخورة كتخزت هجانا أتورايا مصيتون خزيتون البيجك بشمت هجانا أتورا يوتيوب هجانا أتورايا الويب سايت هجانا أتورايا.com وهم هذا خرزة ديان بتبيشي موصلية النهادرة تيفي التشول بني أمتنجو أترت أواهاتن أخنا رابا بايخ ومغبخ وتشادخ ورابا ناشي قد شركي وعمان جودا خرزة إينا دانا رابا اقتالا وإتلن يطير من طلاثي برصوبة بيشي نزمينة ينشيدة وهي بشقالة لا خرزة شقالة ليطير من 4 شاعات يعني 4 ساعات وأب دانا بتوخبتا لا باشمتا جورتا لما صغديا وخدامت عنو ثجمرتا قا دنناش زمينة إلا غدا مدعانو ثا رابا قدمتا ميقرتا جانا تلخ من ديت أمرت من قام تاممخ هي برجانا مغبة بوشون أمان وهمون وقت بتقبليتون بوسامة دخت مري من داها خرزة ديان ان آوي لن كترة ان آوي خشما بروبلم جو خرزان پخليتون لن خرزان إلى خايا أرخان إنا رابا ودخت بوكد لرابي سمير لتفالان دانا كت بوش زودة تشيدخ با أرخ من بريشة أطرواتنا شو لأرخ ديان شك متخريها لادية أم سبب دخت مري رابنا وبوشون وشممولون إيجاريات شول أرخن مغبك كتودو إنا أمان جو خورزة وبتآبي أمان وبتآبي بريشة بني أمتن وبزامارة وماخورة وبرابية أدية شو اللي بتخزيتون لون سامير بخشاون مطيلة دانا لا جرج شخ لا مسك دخلون شو لبرجانا مطيلة دانا أرخ كاماية بابي أوكي رابا سبايبس ماين مدين اتيو بتشاتق خبت كولاي أرخزمينة وكولاي برجانة دابا تهجانا طورايا هم ما هزروتو لا شتيثوخ خبيوي هذه بتآزخ مأطرة الأطرة وبتبقى بني برصوبية قيرة ومدميرا طلبخ من نايد ما قروي تخمنياتي الجرياتي ومن دي قامايا بتآزخ الأطرة آطر مديثة إدوك يعني بياشيلا بقريتا نوهدرة اتري برصوبية قيرة دينا بلاخة وبليخينة من زاونة من شنة قا مفطورانوثا ادليشانا ناطورايا خاميث ديارتوثا ناطورايتا وصبرايوثا ناطورايتا النتري برصوبي إن ملبانا أو ديشو ملكو ورابيثا سوزان يوسف قصريتا رابيثا سوزان إلى رشسايو مت مغلتا معلتا ديلا جوشما تصبري عطورايت النتري برصوبي إن ريشانو تتاجوشما وتروي طويعينه وكثيوينه يطير كثاوي قطوسا أن إن خامنيانا كثاوي درابي أو ديشو إلى طويعة لا كثيوة لا وبريسا لا ورابي سوزان تلا شو لاقشياد مار خطة معلتا المدخد يطير من إصراشنه أبثوتا لا خكثاوة بد آتا أطوريتا وآين رابي أو ديشو كثيوينه خكثاوة بود راوي ديلا يرتوثن أطوريتا لمريخا بشرابة قاماي بتقدا رابيثا سوزان قد ما قروة أجرتا وباردجا بالتمم ملبانا أو ديشو ملجو
رابي سمير بخشاون رابي سان اتلان كترة بأورخة انترنت بخشا سوسان ليلة بتخطف برنامج خج الثبرخ ان آديا ماسخ ما يخلجو خورزة بخشاون جو أترى إلى كترة بأورخة انترنت رابي سمير خج لا مسك دخلون خزانة المغرب كتادية بغزاية وبشمال بخشاون همزمة خج بودكسات خينة هل رابطة سوسان آديا إلى جو خورزة بتهمزمك بتقصة خينيان سبب برسو بطريانا إلى ثلاثايا إلى رابي نينوس نيراري إن شوق خجرت رابي نينوس نيراري ومبارديجا إن ثلا رابي ثا سوزان بتشقلي شوبيديا مدمرة هذه بجربة غدامت أنا دات خاتوخ ملي برجانا رابي نينوس نير آدية إلزخايا رابي نينوس نيراري إنا إتلان هوزرتا من رابي نينوس وآدية بتمغزخلال إيكار ديوخون سبايتون أبو داشيرا خوت الخرز بريشة وآدية بنتكت إلى خرز ديان وبرابا بليجا وإيجارتو شدروفا من كم دانا وعادية بتلان أرخا مغبة إنا بإيجارتا كتبشت له درتا من كم دانا رابي نينوس نيراري ما كم دانا خدشا كتبيش لديا جوم تاتوري رابي نينوس نيراري ماسخت أمرخ إلى خا ما خورا رابا مشمها ورابا خيلانا طويعة إلى بريسة إلى رابا مشخاتا وجو ساما زودا شورايا جو سيدي طاوعوالون إنا إتلي هادية تريك ثاوي خامناي إلى بالباطة مشخاته تبليطة ويمقام خاشيتا وخدشا وأشيتا بليطة إلى خجثاوي خينا هلا ليلة مطيال إيدي وخامدي خينا خشختا إلى قدرابي نينوس كثيوة لكثاوة بود آغا بطرس سنخيري دارت إسري كثاوة تشعيتانايا يقيرا ليش أقلق من دانا وخون هذه بتشمع خل أجرت رابي نينوس دي لمشدر الله لمصيلة تاوية من أخا خايا جودا خورزة باقد رابي باقد ميقر تجانا كت إيدا قربونة لبتقارخ قاتوخن غدا مشختا خد شمات إيلانة إيدا إلى غدا نقوى بسبار إلى المخبو ينطليبو قد آتي بارخ لإيدو أيدو لسقلتا إيلانة إيدا وبسبار إلى خزخ حقيت مودي بتهويا بمولادا ربا أنا غديتي ون تخبيقي وت بعبا برك ما سقطي من برخ ملانا رشلي ألقاني بشتا تلاقانا جنولخ من زوني خليوت الضانا ولشوق لقاتي شق من إيلانا لهم مني مر قاتي مني برشلو أخدوم مني طيلو بشمشان
يرشلو أخدو مني طيلوخ شمشا طاما قشلو طليلوخ شنطة خليطة منو جلد رشلو لا ضيلو ينور تخبي داخل طلوع طليلوخ شنطة خليطة منو جلد رشلو لا ضيلو ينور تخبي داخل طلوع داخل طلوع داخل طلوع داخل طلوع بسيما رابينينوس دني مشخاتا هنيئت هماشا ما قروت بني أمتوخ هادية أكون أعطي خطواتي بتأزخ الكراسنودار مدينة كراسنودار بأطرة روسيا وإطلان أرخا ميقرا سيرجي جيورجيزوف ميقرتا جانا بتياوالا غدا مدعنوثا بتميقرا سيرجي بس ولوية خا قطرة أنا تماما لخا ولي ما صنت أمرن هيج مندي بالطلبا من ميقرا سيرجي وتهمزم دياولا نغدا مدعنوثا جدمتا بدياني من قام مقرولا أجرته شلام عليكم Shalom Aleichem. Shalom Aleichem. داخيتون Sparen. شينا Ad- رابب شينا تلوخون جودا خورزان Hi. Pachliton. Ana lishana turajins len hamzuma. Ana bezmana lishana rusnai. Rishitochun. Uchudochun. Ave bricha. بسيمة أبيدا وخون وريش وشيتاخون خطا بريخة بسيمة رابا Ana di hamzuma lishan rusnai. Hi Jana translate vadela. رابا سباي دراجة ميا قرطة جانا شينا تلغد שלום עליכם, ורבה בגדאי вамбирзайтов, раба пшена. У Мякра Сергей Пагдун, все, что вы хотите сказать, я переведу, пожалуйста, Сергей Георгиевич. Да, я еще раз приветствую всех ассирийцев мира и желаю, чтобы все вот те невзгоды, которые вообще преследуют все время наш народ, чтобы они прошли и чтобы наконец настало хорошее будущее для нашего многострадального народа. ما بيون جانت لقطرة إنترنت يعني كمبيوتر أنا اللي كانت أرسنا لي دن بخلتا ميقرا سيرجي Споем сразу. Мякра Сергей, فرجانا الموغبة مخلطة بطلابة بخ منشون لوخون دخ بغزايتون فايل لچتر جو يسورة جو интернет раба пахалта Сергей Георгиевич. Я переведу ваши слова, которые вы сказали. Мякра Сергей, батлабала качулокун мантета, бусама, у спайшита оя, барухулы идохун, барухулы шита хата, алчулыбне умтан, уадия алыкарат чулохун, Мякра Сергей, амбрадзоге, мякар тараузалия, бдзамрих дазмерта, раба шаперта, дагдылохун, и на профессионал замара, у Мякра Сергей раба шины, виелем добрана, جو театр опера, جو дамдита, алгарбит атрат диян, у Мякра Сергей, у Мякар тараузалия, и на замара решая, как пише на дыя, جو атрат Руся, у جو атрвата трише, Пагдун Мякра Сергей. Мы вас просим исполнить песню, которую вы подготовили для всех наших слушателей. Хорошо. Тройка мчит, а тройка сгадит, льется пыль из-под капы.
едет к Лёвушке свае. Едет к ней, едет к Лёвушке свае. Кто сипутник и отколе, и далек ли путь ему? По неволе и по воле мчится он ночною тьму. Едет, едет, едет к ней, едет к Лёвушке своей. Едет, едет, едет к ней, едет к Лёвушке своей. Динь-динь-диня, и тройка стала, ямщик прыгнул с облодьга. Красная девка подбежала и целует ямщика. Едет, едет, едет к ней, едет к Лёвушке своей. Едет, едет, едет к ней, едет к Лёвушке Басим Раба Хаитун. Спасибо большое за прекрасное исполнение. Пожалуйста. Очень, очень красивое исполнение. يا спасибо большое ميقرة بخشاوندي يا بيت مصيا اتوقترا بخشانت كمبيوتر رابطة سوزان دي بيت مجربي تأتي عمان بورخة التليفون خازغت لندانا. Некра Сергей у Мекарта Раузаля. Мы выражаем благодарность от нас с Амиром, от всех наших слушателей, которые сейчас Спасибо. нас видят и слышат. Спасибо, что вы уделили нам время. Сейчас мы с вами попрощаемся, потому что следующие гости нас ожидают. Спасибо. Спасибо Мы большое. желаем всего хорошего всем ассирийцам мира. Мантета у шлама качула атура дуня. Авитун раба басина пушим шена. وعدية ما يخلون أرخن مغبة فقدون رابي سمير مانينا أرخيني لا ديارة بيثا سوزان ومالبانا وديشو بتمجربي بورخة موبايل خازخن لخمة للخم على بورخة كمبيوتر ما ربلاطة بس كومتا باثت كمبيوتر أوكي عدية سبرة خها يرانا مايلون أرخن مغبة امبايتات همزم خامدي هلا جب قارنا خا تليفون قرابيتها سوزان أنا وين بغزايا وخولن دايق رابا بشينا ثاني بغزاين جاني بخشاوة نبختن قربيتو اوكي رابا بشينا لا من كتشولة قد مصيلي أوران الدور بروجرام خدش أسكوثة إثوى لمضايا مودي وقصت إنا بأرخ التليفون ولا بساساناي إجا إن بتختي دانا قد همزمنو أن دقيقة يكون جوخور رابطة سوسن تقدم اتلاندا أنا بقدم رابا سباي من دي قامة يشلاما لوخن كل لوخن خزيانة وشمانة وبالوخاية وعاوذت هغيانة آثورايا وكلها دامت دينا ببلاخايقو داها ويب سايت بطيانا من نوخن قد ياوتون برسا ديا أخنا تيوخ أختيتون كيوه يخرز ديوخن من أثرة أواهاتي من أثرة أمرا أثرة مريا أثرة خشانة أثرة بليب أسقواثة بلياب ديانة خاشولة برناشة وايلة خيوثا رابا شاتون رابا أسقى جو مثخت جوشتت يوميثت خيوثة إينا
هربدي دانا خا قنجي قرنيثة سورتا يلبن ببياشة قدو صورة قد تخبة وشلامة هما شاهاوي جاوي ياول ايش خنتا قد ماسخ اوقالا يوخلق كل مخبانة كل أطوراية كل مشيخاية ايكت اينا بخايا ومبرخخ يومان بريختي وغبي ورا جاوي من ايدة مولادة مارن ايشو مشيخة وهر هادخ شيتات قبولة وخشيتا خفتات هيوي وخو صورة من مريا بطلابة وقت أي شيتات أثيا تري إسري وخا بتويا شيتت منتاثة شيتت شلامة شيتت خبة شيتت شريتت شلامة جدوة أثرة أختمري إيوخ رابا بغزايا ختمة أهوالت لابسيمة قد آون إلى أثرت كل أخون أثرت بابا واثن أثرت سوا واثن أن أتيقة أن بش أتيقة من دان أتيقة وأثرت كل تسعيثة وكل تاريخ بسيمة إلى بريسة دنيا تخاي خيجا خيتا بوش لاما وبوش ما بسيمة تياول نهرة خيجا خيتا كل خيانة معمور مع مثل عمرانيتا بشمي وبشمت كل هدامة صبرة قشمة صبرة آثوراية تقيلة بأثرات عراق ين أثرت بتنهرن يوم ذيتت نهضرة تقيلة دهق من قرب يد أثرة بطلابة وين خي خيتا منتاثة وخي ريخة وخي خذية قا كل شمانة قا كل خزيانة قا كل أثوراية ايكت إينا بخايا تشميلة قالة وتهابخ كل مغذاذ بخالبة وبغذا إيدا وتبلخخ قد قمخيات الدير توثة وقا ميزلتن أثوراثة تهويا شريثة وتهويا بثختة قا شولامة بسيمة وقا خية أبديناية قا كل ناشي بخيلت علىها بطلابة وخ أو خلمانة تبارقخ من ده كرهانة دوا كورونا فيروس تيلي مبيلا جو أثرواثة وشرية جو أثرواثة الدنيا قد ياول علىها بسيموثة قد انتينا طب يبدا مرة وهر هذا خلمانة طاوة كل ناشي دهاوي رخقة منها آها مرة وتخيب شلامة وبسيموثة وخذوثة أمي نائب أبيتم بسيمة رابة بياون دي قرابي أودي شو قد ياول آون همزم تدية بسيمة رابة خيك أخيتا بسم رابة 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 بشينا ملباني شاينا جناكم شلام على أخو بشينا رابة بشينا رابة ياخذ بريخة تسلم رمشي ياخذ بريخة فرصة عيد المولادة ديشو مشيخة قبل وإسريش زودة بصورة وبكشولو ثاك من كل أخون عندي بلاخة وبليخة من زونا جو داها مصعد قليوتا هجيانا أفورايا شريرايث هجيانا لي شريرايث أفورايا لي بي برسا مقروبين برختد إذا خاف ذي شيتا وبرختد ذي الشيتا خفتد إسري وخا تريد إسري وخا برخت بيوماني وبطلابة من كل لبي من كل صبياني من تاثا كل بنوني شريرة دي أمتا وقا يقرو ثاخون قا أمتا وبرنشو أمتا ديا وبرنشو ثقوانايث كل مقبانة شلامة مسبب بنا يوماتا رواية لي وبتباقى لي مولادة ملكة دي شلامة وملكة داويث نوية داويث آمر طلب شلامة ورق بطري أغذي أمتا وفوريتا مشيخاتا قدنا تريال بيشني خراي أمينايث بيتا لبلاقة بطر شلامة
أبينتا وخشاريرة من جانن ومن خولانن ومن دانتيل خضروانن من دانيت بيلن ومن دانيت سنالن قد أخنا لا بيشني بلاغ أخبط شلامها إن شلامها ليه وخمطيل ليه وأي إلى ضعلثة تسقفت دي أمتا أمبينايث ليلم صايم مطيا الدرغة شركة أمواثا شيخة اللي برناشة خاي جواها بو زونا بدارة إسري وخا هنا أي ليلة مناي قد هبين مسيقوا في صورة وهذا ليلة مناي قد أمبينايث دارخلي جناية قضالة نخراي قضالة دجمنن يعني قضالة داني تلالة منن بسبب أبخني جوانايث جبيثة أفرايا إتلن ضب صروثا رابا قرثا أخوشابي برصفاي بالكترابي منكن لمسة زقري مني وآين إلى قامت خطرين مشني خراي زود بصورة لنوي لناشي كشيري مسيمان دبالا المردوث شانا إن ذا أمتد لي ذالي لشانا لما صي ذالا يرتوثا ومردوثا وذا أمتد لي ذالا مردوثا ويرتوثا هاي بقلولوثا بدمنشيالي تاريخها وإيه أمتا من شيلي تاريخي شاري رئيس إلى البثبيلة سبوثا ورعيانة عمي دارتك بخيار جابي بياشلا وذكنشتت برناشوثة تلاها بيثا أتقى أماصن أمريك باشمتا قرتا أذية أخلين أفراي إيوخ ذا أمتا تلاها بيثا لتلنها بيثا بايد لتلن تاريخ كاربون الشيلي بايد لتلن تخمين ثنو مردوث الشيء إن لتلن صبري أمتا صبروثا مردوثا لالشانة عسقلة خنواتي مدنوطني لي دانا بلكي مريخ لي همزلتان يقروثون ريال بس الويلي خرجو باق ورقلة مخلطها بطلابك من شول برجانا خرب لا إنترنت جس رابي أوديشو رابي سمير خينا أجرت مطيلة إث وايل قطرة بريشايت جو مادن خو جو عراق إنا مدري أجرت رابيثة سوزان ومالبانا دكتور أوديشو مطيلة هاوي باسيمة رابا ترواي قبارختت إذا وقادية أدنى أجرياثة شابيريد مقرولة بخشون دي بتمم الخرزان هو الانصباي بدانا صباي جواجه لك مورخله ميقرت جانا باقت هي رابي سمير هي رابا ننكت لقد رابي أوديشو رابي تاسوسان بيلون أمان أبنت بيلون كتر أبنت خربلا إنا دقتو كدلوخون رابي أوديشو إجارتو ممتيال رابي تاسوسان هر ممتيال وهذه باسيمة اتلان إيكارا بدني كترت كت اتلان فيلون أمان خشما جاها جو ربلون هل دانت فيلون جو خرزان وأها إيفا رابا أننكايا ممتيالون إيجار تدريلون شلاما أو شل برجانا وخزانا وبورخلون إيدا هذه رابا باسيمة ما تشو بخريشة اتلن إيكارا كتشول بني أمتن كت إنا جواترت أواهاتن إنا ديا أزخ لكا ما جو خرز ديان اتلن مدر أرخ برجانا مغبر بوشون أمان زيمون لخرزان هل فركتا وهمون بن بتقبليتهم بسامة عادية اتلان أرخخينة بخشابن بتهابن ومانا ماخورة آتورايا مكرشمويل بتيابانيس انلن بخلاطة بسبار بخ الله مكرشمويل بيش لضية جو امتا آتوريتا دخ ومانا ودخ ماخورة وعادية بصورة بخ قد بتخزخلة رابا كربادانا جو خرز ديان رابا بشينا مكرشمويل رابا بشينا لت خاقطرة ببروجرام دي أنا بخشاوة لا رابا سبايل رابا سبايل ولت لان خاقطرة بدانا ولا نجواج الدانا رابا سبايل خرزان لا خيا قانا خيا اوكي من دي قام يا قبل شلامي وقبل شلامي وخبي وقاري
أنا ينشمول بتيوانس من ديتة سيدني استراليا دزوت هاتلي قوبل طبوثة رابا قرطة من هجيانا تورايات أن بشنة تيطنة وبورجخ بروغرام خرزة هجيانا تورايا وأبانا ويتاتات ميقرتا جانا تاويتات فاقتا مني قبل بخشان قم 4-5 شنة ودزوتا إقارة لقا قديا قد ميقرتا جانا يوخانوفا من موسكو من روسيا إلى مكشوخيات خجانا وميقرأ أبات ميقرأ سمير خشابة من أطرة سويدن من قمت دزوتا مزمتلت لما سخمر خخلا ولا يخمر خخلا رابا من دي قما يبين يوم ريشة بسيمة كل أواهد من أواهد من دنت من يخلون بدوا كرهانة كورونا وطلبخ بسيموتا قدمت إلى مرية وهذا بتمرخ مولادة مارن وريش الشيطة هو يبرختا كل بني أمتنا طوريتا هو بريشايت قدانت إلى بخايا جو أطرا أكتم بمارا أطرا خامن دي أختي بين منهر بدومن دي سب بشتلا برمترا بغلطة أكتم بمارا أطرا ليلة مناي أطرت بتنهر عراق أختي إن أجت أمرخ أطرا تورايا يعني مناي دي أوب أطرت أطرات جو سوريا وأط جو غربية تركيا طور عبدين ونصيبين وماردين ودرسلي وكلها يعني كلها إلى أطرا تورايا لا شيء ومن دي خامن دي خينا بطلابن خاش ريشتا هو يبرختا قا كل بني أمتن خيجا خيتا وطوت وإتلن صورة قد شيتا تري ألبي أسري وخا قبل خلا ببرسمتا يوباتن وبرقخ من دي شيتا تري ألبي أسري لديلن مو ديلا ومن دوا مرة ومن دوا كرهانة دويلة تزوتا راب غديلي تخزيلي رابي أودي شمالكو وسوزان وميقرات تقمني بلشانة دور سنايب ديو بسمارة خاقالة بسيمة آون وخامي مخيا يعني زوتا راب خملي وخيا خيتا خيا يعني وخن ميقرتا جانا ورابي سمير قدوة كتشخا يطخ رابطم بكتشاخا إنا من دي بوش عن القايا ميلا خامن دي البارة قد جميلة خن من كل تيول كل أطروات التيول اديم يوما تيلون وتولون هم زملون ويولون تخمنتيهن وبرختة ريشيتا إنا بوش جون جرئي أنا صاد 44 قدمت بليلي يعني خيني كلها أصرت لا دانيهن بسمتها لأختي أنا داني ليلة بسمتها قبوت هذا متهم زملا بداية شيتا تري ألبي أسري دوا كرهانة ويلي تزوت أنا تولن ختخمنتا جارك أزخوال أطرا تولن خجلاخا جارك هدية جارك وخوجو أطرا بجلاخا وبريشا أي تزنوا خزنوا مديتي بيت يلدوتي إنه هضرة لمصي اللي اتلن صورة بلكي تشيتا تيلا بتايا قبوت هذا بين قرن خمدي كريا بخم شختة كتيون على بوت نهضرة شما دي إلى نهضرة مديتي مارن جارك متنا أن بوندل عيني جارك متنا نهضرة مديتي خبي ومخناتي من شختة السبتي رشمة خيوتي شليو تتخبقتي بيت يلدوتي من أطرط ميرا تخبيقة لروخة وآتت خيوتي زمارن زمرياتي تمتم بقالا خوشاني خشت مخناتي من عمقة ليلة خنيقة بشليوتا رشمة إيتوتي باشوق خلمة تخزيا قشويتات نوهد رمديتي من يوم ترشملي الباتت باسولتات خيوتي براشا تولق لي رشمي وأتوات تشمي وتهجي نقاتي شمي وبرشمي فشل مخلوخة متوقة شبرا الباتت قداقورا نوهد رمتيتي شوق لي العيناتخ باخي بشليوتا
خبقي كوموتا خازي سبيقوتا لبرون الدرانخ زمرت قدية زمريا تشلية ولا خل يخبيقخ تماشي بصباتي عيناتخ بخيه مديتي زدقتا برشلون سبواتي منشيلون طاما تمنشق تختريتا وهائد يوما سبواتي بريزي ترايا بخمرة موتا أطرا أخرايا كتشمي قرية ياتو متليقة عور سنيقة لا تورشما وآتنو هضرة طلارخ بخيلة مشدو يخمرة خويطة بدمة دبرونخ تبيلة من خباقة قنيوة خنا مشوختا يرختا لاختي أخبرشاون أيا لما لينتا قريالي وزوتا لتلي خامندي خينة أمرن قد يوخن شوقتا من خجا خيتا إدوخن بريخا ورشتوخن هويا برختا وبشاتخلن بشات خبوخن خاكاست خمرة مودالة خبوخن كوست خوخن أبيتن رابا بسيط باسيمة اتمدت أبيتن رابا باسيمة اتلي إيكارا مكراشمويل وقد متهلو خندانا ودق فكدلو خن من شل جنجرة إلى مكراشمويل بسبب إلى ستطرفا كيدم فاقلتهم مكراشمويل إلى رابا بيان وقت أبيتن وأمان جخور زديا اتلي إيكارا باسيمة بس رابا فرجانا المغبة أزخلكا مغجو خرزديا وشون أمان اتلان أرخيا قيرة ريش بريشة وعدية هامن أرخن إلى مياكرا أبرميالديس بروفيسور مالبانا جبت صوبة مناطرة سبان وقبل خبشينا رابي و تمخلا إيجارتو كأمتا آتوريتا أرخن مغبة بروفيسور أبرميالديس شنو شلاما وبرختق زيتوخن قم كل خمندي هاو تنرابرا بالسيمة الآدي برسد ولهم طالان إديوم شوتي بوخ حق صزونا الديلي دمية أتحبه حويادا مسب إديو عيديلي ولمور خاد أخران عيدا معنيشوم شيحة وريخة الكله قم مشار المارت ترتم الليان ترا خبرين كبنوا ميدن مالو خن بقول طيبوتا دي ببريشوتا بلخايد أخيتا برزخزوة هاي حقيانا تورايا ببريشوتا طالوخن خاتا يانا وأخونا سمير وكل ناشي وهدام الدين ببلاخا بآدي برزخزوة وطنرابرا بالسيمة بالخون دي وتنبو هذا مسبب لا بس يوتم ولا طالا أرخا أد أمرخا وإد كل خام بريخا إلا هم المخزوتن ويملبوتن طالا ويوتن أرخا أد مردوتا ولشانا وسبرايوتا وتشعيد نجزن كلنا إيد بايشني خاني خامديا الكل عام من هذه السبب بس مرابا ملبانا يقيرا ناوت لي غدا أبتا كريثا دياون غدا مدعانوتا بديوقا يدن بوشايوتا سوغات آثوراي يديلا وخمانيوتون ملبانا يقيرا إن دياون غدا مدعانوتا قدمتا قد ناشد لين شمي بديوخون قد ملبانا يا بروفيسور أبرميلدس إلى ملبانا دليشانا آثورايا وسوريايا يعني مب أمرين النشمانة جو كان شانيتا يعني بتصوبت سلامانكا جو اسبانيا وارب اي ادانا الى خلب مدبرانا يعني فايس ريكتور والى اون مدبرانا يهو شقلتا تي ولايات اي بتصوبه ورابي أبرم رابوية إلى كشيرة قخاميث ليشانا ومقريثة وملبت ليشانا كات بريسة لكثاوة توالق امتخى كثاوة ليشانا تسباناية بوت تورس مملا ليشانا وأكثاوة أغديادن بيشالم تورجما ليشانا فرنسايا وبعد ترجمي ولا بليشانا جرمنا بخشون وآشيتا وابلطوالة كثاوة بليشانا إنجليشايا هراو أباوا بوت تورس مملا ليشانا أطورا دارايا
إلى بجدي موتا أنا مصنوع بصعدت تامزم منه بود بالخانانة كشيرة ومردوثة مقرو ولا رابي أبرم بس قربة دانا بتهاولا خد فقتا قد ملبانا أبرم بدياولا مدعانو تا بود كورسيا دنين ومدعانو تا بود هكثاوة بخيل طالبت ما دخلوا وخون إيمان بتهاويا مجرب بختاويا بدانا قربة بقدون ملباني خبيوة ومبخلتي تقم قطنا ترابرا وسيما أخونا وملبانا جبارة وجميرة سمير أخدي خذ مارا قبل طيبوتا دي الكل خم نوخن وبريشوتا آدي ملا وآدي بشرتها ويا دمية وطوسة تحبه وحويادا تاكل خعمة ببريشوتا الأما طورايا الديل بريشة الكل بالدنيا المهي ومصيخة المهي لقصخوتي ربطة إديو مشوتي بنيان مشارك نخاقص الزونة أدم بغل أيدا مساب أيدا طوسة أدا مرن طوسة حبه وحويادا إلي بس حبا كبها ومخزية هم الأندو كاني وأن أرخاتا أد بالخونن بايش ويدا ومهضيرة تا بني أمتديا أد إديسنيقيني الخمندي رابا أنقايا يلبان اللشانن يلبان تشقيتن يلبان سبرايوتن أمن هاوي دمية تصخوتا سبب إن إدخم دي أخنن إيبن إديوم شارق البنيان أمتديا قام شارق البنيان راكبا مشارق البنيان جزديا من هذه سبب راوة بصقلي دانا غزيلي ملبانك الشيرة ربيتا سوزان ورابي أوديشو من أطرا الآشر لقى روتين لا العراق ولا سوريا ولا تركيا إلا كل دانا قارخ له أطرد آشر أغدير شاريرايد وإيتوته هو كل دانا بجو تخمنتن وجو عوادن أخدينه مرة طلعوا قد إديو أخب بصوب سلامانكا ولا مبلاخة مرة أخونا سمير ولا مبادة من ديانة إني خنيخة خيطة بشليوتا لما بلط قالة من ديانة الدين الدنيا وحب الدوشمة الداون الدوعمة كل بي كل هولي كل الخونيم يقرب هذه لا موهوتي هذه لهدية دي طلعوا خن إديوم الأخنن محامق لا بس الشمن اللي هم حامق الجزن إديو رابع صيخة من سبب ولما حكوا بلشانن خب روسيا أو خينا بهولندا أو خينا بآشور أو خينا بأستراليا وإديو أخ يال الدم تا ولن بوالو بشقالة ولن بشورة ومبروخة عيدا ديا عيدا هوادد مرة يشوم شيحة هم إيمانوتن بين بريشة عمليا الإيتاتا بريشة بس أخنا كل يال دين مايو من هذه سبب راوق في خيون إديو أمكر منوخن أدولوخن برسطاليد أو خشلامة دلبة خشلامة حبة وخشلامة حويادة الكل بني ممتدين هاوبريخن وشاتا خطة بين أخنا دخلة شاتا خطة خبنيسن هم مشوتي بهم شرق وشاتا خطة كل عما يعود لبشات نخراي دي منخلا أوبايا برختا وبريشوتا متيا بوسامة وحلمانة كلا سبب مرة خمكي أخوات الدين مقمني ورندشا ترابا يا قرتيوا توصد مرا توصد موتا ناش مثلي ولا يرابا مريم آلام باسم لي وأني أدزل لي نهرد آلها قابل لي بحبها وبصخوتها وهوريشة بسينا ما بمر النوخن هدية دي طالوخن محمدي وصويان آدي كرهنا راح منن تايم وترتم شارف البلاخة تا أمتديا تعمديا أديالديا يلفي وميقري ومحبي ورحمي لشانا وتشعيتا وصبرايوتا ومردوتا إديو خعما أدلا الناس خيمة لي باش مخشوة عما أخنا أطير بكل خبالة بس كبا راشخ
بأطيروتن كبراشخ بستزقاروتن المهلا آدي يوم هاو دمية أدن يمر عشت لا مريخ النم سبيل الرابع أرخت له خن أد مخكي ويا خشلام ويا خبرام بيت صوم الصلبانكا ولا بالا من ديانة نيخا أد بهاوي يصير مرة ملبانا سمير خوشابا أد كرسي دنينوي المنط مريا قريالو خن كله خين شبتا قامات الغزيرة مترال بسري وخا إن وكر هذا الكورونا فيروس فارقلن مصر بودو شبتا قاميتا اللومادا ولاية أكاديميكايا تورايا بيستوب الصلمانك كله قنشم هيدو لهم كرمة وقرية من كل خلب شو قلنا لهم شينا وشلامة أو تنراب شلامة الكل ناشد لي خازق نخا وببريشوتا آدي إيدا ميتا طالا دمية وطوسة تحب وحويادة وببريشوتا رحمة الكل خمينو أو تنراب رابا السيمي أختن هذه باسي مرابي رابا بسيما ملباني يقي راغد ميران بتاوي لنغداد فقط خيتا يارختا عم ملبانا برمدانا قربا رابا سباي هذه يقاروخن حبي حبوخن وبلخوني بلخونوخن باسي مرابي وهذه بتآزخ الأطرة الدنمارك وبت همزمخ من رابي جبرائيل جيورجيس رابي جبرائيل ليادن انديله من انديا فقلته رابا بشينا رابي جبرائيل شخت إلى المدخورة قد أبرابي جبرائيل إلى خاصبرا كشيرة دبلاخة جو خقلة لشانا ومردوثة أثوريتا وصبروثة أثوريتا بس باين مدن قد طويعة إلى أبريسا كما كثاوة خامنا إلى كثاوة إنو معايلش اسطورتا دبريثا أثور بوليتا ديلم تورج مان شوالو وخيت إنه معايلش وكثيوة لخا نوهارة عميقة بدية وإتلي كثاوي متوريكمة تري كثاوي متوريكمة خامنا يشميل ناراياما ديلا من أصلت لشانة جابانايا أبدو دا كثيوة لخا بوصايا عميقة ومغزوية لأن من الصورة يودي قستجابنا ثقدوية لجو عمي خينة وخامنا بعمى آثورايا لتلاندانا الدورة جدا نبو صالة وكثاوة قشيشة ويما يعني لشمة بإنجلس The Old Man and the Sea كثاوة كلاسيكاية دي لم تورج ما ليطير من خمشي لشانتي ولاية ورابي جبرائيل متورج ما لأب لشانة أطورها دارايا وآي قارة إلى رابقاتا وخامن دي أبا ورابا الصايلة إلى لشانا أطورايا وصبروثة إلى دوباقة قامايا أكثاوا واختشمالي تقد دوباقة تريانا بتبالت أبا بتباريس بريقة إلى بياشا خاتم ديانة سورة بتبالت بدانا قربة بخيلتا لا جو يرخيان تري يرخي دينا بيثايا لبان شقل رابا دانا رابي جبرائيل فقدون أمورون ما بايتون تمروتون جو داخل زانتديوم سلام على خرابي رمشخن طاوة رابي سمير خورة رخمة جديدة وخورة شريرة وخاتم يقرطة جانا فلختك الشرطة جو خطلة يداعة أطورايا وتمسي مرابة فرستي ولخ قديم قد فرصوفة من أطروات بريشة من بنيومتن اديم يوما ماسخ تبقى وخازخ فرصوفة خلية خدو خينا وبارخخ ابتادة داع خادوتا مولاد طمارن من دي قامايا بين أمرن بيتيال طمارن فاروقن هاي بريخة كل ابن أمتن ايكت إينا وقا كل ابن هيمانوتن مشيخاي يتاول هرادخ بين بعض خن أبقل خدش جلديلا أبريش الشيطة خدتا شيط ترالبي وإستريوخا مرانيتا اتلن سورة وسوكايا أدآها شيطة تيلا بيتايا هو شيطة خادوياتي وفولمانا
ومن تيتا قا كل تيول وقا كل عمان وفرق أخ من داها كرهانا أتي لرابا ميقا العلمة ونائيد اتلا برشونيا كل أطرواته من كل أمواته من كل أتوبياته اتئينا بيليق خاوقانا خاولصانا رابا جورا المتخبية شيتا أتورا رابا شولانة بيشنا مثلية بيشنا مسبرة قد ماصي أودانة ين أعود الدن شولانة مريزيلة ين مرخطيلة وآزلة قاموبية إنا هذا بين أمرين ين متخرم خرواتا بن أمتا قد أبن كرهانا مليصة لقضيا إنا جرب خماشة أتهاوخ مسلمانة هاولنا خاقة شقتا أتصورة أتهيوي يخيوتا ومبلخخ لدانا قمن ديانة موترانة أنا برصوفايت مبلخالي دانا بريشايت أي شيتا رابا بجميروتا قمكملت الداها كتاوة أتمتخري رابي سمير إلى كتاوة لشانا عطراوي سفروته دوبا قطريانا أبنت لتوا دكان قبلتا قخملانا إن دانا مبلخالي قا مكملتا الداها ترميتا داها شولا ومنتا من ألها خيشن رابا لقامة قداها شولا برقت الداها شيتا يعني أخي قامة قشيت بتاي لأن مريم أنت بتابع كتاوة قويدات أخو بسينا رابا أداها داندي ولا قدي بس ما رابي رابي إتوال كم شوف تلندا ينيتن دانا يعني مرقلة وخلندا أخوز أخذ أخي لا اتلان تطلع دقيقة اتلان كم شوف تكريته لابوت مولادة مارن فيش تلكتوتا بيت كاتاوة دان ماركان شمها هانس كريستيان أندرسن أهم شخطة إلى بوت مولادة مارن يعني نسبة مولادة مارن وشمت شورة مجازية جوبرياتا شورة مجازية جوبرياتا إيشو شورة بأورش كيوا أبن شمية دي إيوا السادم فرشوتونا ماشكنا تريخة بعنطانا إلا كخول المن بيته سميخة إيوا ثورا شاقة الأقل الشورة هللويا إيشو شورة كلنا وشاخ نختا ين كلنا وشبشنتا بسخ لغديلا انتصلن كيوخ أن يقوري شورة فشلة بديت الداوت اديوم ليدا ويا إلي الكل خالبها الشورة بايخ أخنن ديرخ الشورة بايخ أخنن ديرخ وبيشخ شورة بروخة ونوشا هللويا إيشو شورة هللويا إيشو شورة ومولادة مارن هاي بريخة كل أخو السيمة رابي بسيمة رابي وأبقى توقون بسيمة خبيوي هذه بتآزخ مدينة موسكو بأطاد روسيا وبتبقخ بخام يقرأ سليو جيورجيس بشرارة باصورة إيثن برصوبة وكلبت برصوبة وكلبت سليو جيورجيس دينا مخومية ليشانا جوبيثا أبن دينا بخايا جو أطروات جالوثا وشختيلت مدخورة قد الشرشت ميقرا سليو وبيتوتا دي إلى من هكاري من تخوما ويا نيجو جورجيا ومن كماشن نيجو موسكو أنا ويون أنا وبرات زوجي شريوخ أرخاج سليهان أو خبا أو إقارة دينا مغزية لليات المنشوية أو مدي بجباسي ما قد من سورة هل يورا جو بيثي همز ميليشانا طورايا وميقرا سليو إلى مخوميا وين آواه بابواتو سوات مخوميا يرتوثا وزمرة أطوراي من زونة هكاري وأب كاثو مشخاثا ويقاري مشخاث قرية اللي جو بوسامي وجو داناثا التوتا وأب زميرياثا إيزامر هذه ليدن اندي يقرأ سليو وجيوة منن رابي خداكي كمخلتها هل أدي مكرسلي بوليبا أمان أدي دول هيرانا كاتي ملكات مكرسلي بو إلى أمان وما ستشيدت لجوكوردن أدي أزا خلق دامن يختا شريتا رابي سمير مودي مارد بخشافن خج ما يخا شخلافة جو خورزان
ومشمخ الإيكارت شل برجانا خداز مرتا شابرتا ومن بر هذا دير خل خرزن وبصورة كتر مكر صليبو بتهذا أمن أزا خل خدا من يختشي خالد على رابا سباي مخدين من سورتي زونا شبيرا بهتي پنجره دیودرتن مخنیم راتش و تخلاپ ترمی متواتو ایم و این کرمانو شرابات و پومرانو خدیوت دخویلانو خلاپ ترمی متواتو ایم و این کرمانو شرابات و پومرانو خدیوت دخویلانو مسيحة تمار سرقس تخلنا لبيك خالص لبنيك دو قخوة كيف الجودك شايخ وزورنا دبولك مخيبة دخرانك بالليبة كل نشك جميبة شيخانك رغديبة زورنا دبولك مخيبة دخرانك بالليبة كل نشك جميبة شيخانك رغديبة أركم غبا دكتور نبيل خوشابة أفت إلى من أطرت رومانيا عادية كتلا مسك دخلون فرجانا بيسبرتا على مكرسليبو ما يخلجو خورزة أرخن مغبا دكتور نبيل خوشابة أفت إلى جو أطرت رومانيا وقبل خلبشينا جو خورزة دكتور نبيل إسلام اللوخون الكل عطوراية كل تيوان وشاتك خمرة بخبوخون قد أمرق إيدوخون بريخة قيمة دمارنا برختها الكل أخون رابا بشاينا سيا قيران رابا بغزاية بغزايتوخون وغزاية الترسوطات رابي دكتور نبيل خاداكي كمخلتها من فيسبوك قد بغزايوتون خورزة خايك على بيتايو للآدية دوريتون لفيسبوك من بر هذا مدرب تفتيتون له باسي مرابا بسبب كان بيتايو اللي خورزة باسي مرابا رابي باتت اتلو غدانا إجرتو خمام تطلع كتشول فرجانا اوكي رابي كامن دي بلشت أمرت هل دي دانت برونت ماموخ داير جو خورزة اتفالوك من دي بزرة كفرجانا مغبة كشمانا اتلي رابي من ديانة هلا داير أسيا نبيل وهلا داير ميقرا صليو جيورجيس أمرن قد خمرة مهوزري سبب مغديادخ أن كما يرخي بداية كرهانة كورونا كتويق جو بيثا ولي وقت باقا بغدادي ولي وقت مصايت أتوخ وشاتغ مغدادي من هادخ اثخا مثلا إيطالناية آمر ان لدخا برصوبة آتو شاتي منو شتي بخبة برداثة بردي اجا انا لخبا ان شاتم بخبة كله وخون وبخبة برداثة وخون اسيا نبيل بخبه برداثة بخبه خون بريخة اوائد الكل وخون بخيرت على خاشية خطة ويا صلابتوتا ورخقة من دا كرهانة وكل من دي وبهاوخ خيق بشينة وشلامة أمي قاري كل أخون رابا بخادوتا أمزوما سبغزيلي قرابياني دي برسوبائي مخرابي سوزان رابي أوديشو أفرم يلدس جبريل أنت برسوبائيت قم يتنو هذا أنا رابا خبراني لتلي
بجوتة ملبانة هم زمنة كلها هم زمياتي كل زمرياتي باسيمة وكل الشارع أنا خنا باسيموتي قد مدلنا وخون أنا ببلاخر بأسيوتة آوهاتا بابواتا إن الجلالة وبالخانة أياداية أن ماصن أن أيام هيارتا مصالي يونا قاكوت خانا شد ما خلي تليفوني مسجر ماصن مهارنا أنا بكل وبالطيبوتا ماصن بيدي سبقت لي جداها خقلقت لي خدشا شن رابس باي بكل كرهاني بخيلة مريم أختي طلبن باسيموتا قالوا قمتا وبخيلت على لسن قوتو اللي بس انسنقلوخن وبن لخا قالوخن باسيما رابا أسيا نبيل أو ناشا دبايت ياولو شاقل بن أسيا نبيل ماصيت كاتو قالان يو باتت حقيانا طرايا يامبور خد ماسنجر يو فيسبوك حقيانا طرايا وأخنا بد منطخ أي باعوتا الأسيا نبيل أو بد نجاوب بس مقتضي لميرة اتلن صورة لسانقي بس برنا شوخ بالو جو كورهانة وجو مرة وسنيقو خل أسيا مخم يقرأو تاوخون مدخل أسيا نبيل جد بلا خيلة بأن سمانة جلالة وبطل رابا من نايهن وبيشينا مبلغة برابي برصوبة هدية باسيما رابا أسيا يقيرا كانت خرزة باسي أنا ميتا من نغطو تمدوي لان فتخة برصوبات جبنا أنت كلن قد بصارتهم بلدية مدويتهم خبط دخلنا مودي لوادا وهتخا قد أزخلا قامة بس ما جانوهم خيختا وإدوخنا عبريخة وشياني وشيني كلهم بس ما راهي لخا مني شت دابت هجانا طرايت بارخة الصورة بين طراية كيودك تتاوي هذه ميقرت جانا مطمرة بتمجربخ مدري قد ما يخلي يقرص لي وخالص لي نقرص لي وأمان له بسبارله رابص باي سبب أنا ما يخلي أركان مغيبة نقرص لي وجيبار جيزاف من موسكو فاقدون نقرص لي أنا رابا باين تخازن خالص لي ورابا ياتن رابا ياتن داتت وخاقا كستان في موسكو رابا سوايبتويا مخزنو خناشي لي في قري عن تيديق كل مدي رابا مدي ياتيقا رابا مدي أنقايا يمسس شامخ المنيهي من قام ينقمثا بروخم بريشة شيتا إلا بثايا الكل أخو أبي لها أي مرات اللي قوالما أو مرات اللي قوالما فرز دوخن من ندي بخيلات على دو مرة نشم شيخا وجاخوخن أخذوثا وشينا وشلامتوها أبي لها يمنوخن نقشا كل يومان مرة نشم شيخا تاثد بريشوخن بخيف ذوثا بابا علىها مثل خيف ذوثا يومان مرة نشم شيخا يوم بريخا بيالدك مرة نشم شيخا هذه أخوانواتي كثيرا با زمورتا صواتا متن برجاني هذه زمرنا لخون زمورتا تشارديا مشلماني شيتا تشمى ألبا تشمى ألبا تشمى أردسة درشتا دي هات خيرا هنواتي أشرا كثيرا بي ماتو عذابك ميك بدوكاني شرديا مشلماني شيتت ألبا تشمى أربسة صواتا بجاني متوبيني ويليها واري ويليها واري ويليها واري بلاشي وخمن قرذايا ويليها واري ويليها واري ويليها واري فرمالت آتورايا شتت أربس سرتيلات لا آتور خشابيلا فلوك قانو سريا فرماغو آتور شريا ما كتروسيا متلي اجي بلت لدجمني
أخني بيشتان سابيليم هذا خلب لدجمن ويلي هواري ويلي هواري ويلي هواري بلاشي وخمن قرضايا ويدو شرم قرضاي بيذيتو بكشوخاي ورن الرد سوراي جوان قيلت مزريناي لللابشات قرضاي مخل سيبات سوراي اديزن لو اتشاري جوان قيلت اتوراي ويلي هواري ويلي هواري ويلي هواري فرمالت اتوراي رايح من كورة خمارة بابي ورمانا بدي شري قابي بنورة وكبرة خيلانا بطلع مش الماني ملت قيمة رجاني اجيلو لو بزناي ملت اتوراي ويلي هواري ويلي هواري ويلي هواري بلاشي وخمن قرضاي ملك بيتو قمايا بدي شلم قرضاي ربخت اللي منهي بيشتي طلع خراي تلهي انجلسناي تيبي رجدن طياري ربخت اللي منني تليخل شاباريني ويلي هواري ويلي هواري ويلي هواري بلاشي وخمن قرضاي قشبريخا قمايا نيسان سريا بيتايا نانبوتي بخلايا مخيلي برندر قرضايا شقلان يالونيني تويبا خليت لباني بطرمت اللهي برما الله شاق اللهي ويلي هواري ويلي هواري ويلي هواري بلاشي وخمن قرضايا ودولت خوما كلي او الماغاوي مليك ميغوري نري بيثاتت اسلام زلي مزرا تاخي قلي جوانخي توجاخي اتخوما تاخي تتخاقو بيتي باخي ويلي هواري ويلي هواري بلاشي وخمن قرضايا ملك جيبر قتيلي وقالت ربت خليلي بقالي قال ميري مخلص خليالي سوري قالت ربط نايد ويكتب القندق نايد تخوما مزرعة ماي رابط طلن قرضاي طلن شلوت قرضاي مبخيلا بابا وداي هتخبيلا بيزالا برخارابا بقطالا ويلي هواري هواري بلاشي وخمن قرضايا ويلي هواري برمال اتورايا خيتو بسيما رابا خالص ليو هما شان اتون بيا وماثا منه ليس قدن سبب جو دني مشخاثا ودني زميراثا مقروط خامن ديدوتن خمية اللي من آواها وخون تشعيثة ديانت آثوراي تشعيثة دمانتا من بلاشا قامايا وهال النيوماني وبس مجانا وخون قا يدخى بيثوثا دي لخوميثا متخرم قمدانا خميوتن ليشانان وأدتان من سورة اليورا آمن دي رابا باسي مايلي ورابا ماخذ يعني دلبا وتلي صورة بالتبقى بغداد اي كتاوية ناوية جو موسكو ناوية لقى كسلانجو سويدن واي كتاوية باسي ما رابا بسيمة حمدي باين تمرين نوخون شاون نكرسلي بمدرة خربلا انترنتو كترافيلة إنا هذا باسيمة كتبيلة أمان شميلان كالو خزيلان فارسوبو وأنا لن تكتبيو فارسو بايت أبنت إيفانجوتر روسيا إناس رابي سمير دخت فوقدل فيل جوبيته وتلان رابا فيلم كترابي سمير شكيليلة وأخنا المصليبة جو ويب سايت agyanaturaia.com ماني مغوبلة ما سيتون فتحيتون دون خزيتون دون شلو خورزت قد إنا جو ويب سايت ديان
رابي سمير اتلان أرخ مناطق روسيا مدري أزخ المات التورمي دازخ الماطة أرمي سبب إتلان دا ماطة بشمت أرمي جو روسيا دينا شرشيهن من أرمي إيران وأم يقرتا إلى زامرتا مخبتا نورا تمرازوبا نورا إتلخا قالا رابا باسيما وخا زمرا بخا أورخا برشتت جانا ورابس قلتا ولا خمتا وراجاي برزوجة نورا إلى موسيقورة خيلانا قدوية لهماشا سندانا وكذي إلى زمرا قانا وإلى أبمل باند رقدا جديا خازغن ديلا زامرتا مخبتا وأبتا ماويون يوماثة أرمي تثوى عدعيدة أو ديلة كيوتشيتا يوشوراي ديارخت خمشة أنا وبرد زوجي بيختامة وقعد عيدة يشاقل شو بطلا يومه وإثوى زاماري خينة إنا نورا إيوا ميقرتا نورا يوغدا من زاماري تاما شميلان قالا جاي قاميثا ورخت زمردية ورابا مغبالان ويدوخ أب من دي أخت بقتا ومن برزوجة ديا وبريسوخ اللي جاو دابت هجانا طورا يقداد ما خبدا ورخازيله أخاز غادية عندي لا زامرتن خبيبتا نورا منن شلامة لوخون بشينا منن لوخون شلامة برشريشي رابا بشينا نكرا ألكسندر وميكرتا نورا رابا بشينا تيلوخون أبنت إنا كتر بي إنترنت جماعة أرمي هكذون عدانا يا وخكاتوخون ما شمخ قالت نورا زمرتيني مغبتا وشبرنخ لخرزن هكذا عاويتم باسيم شمت أنا خطري داكي قدانا كديان يوتوخ أخنا دايخ من ريشة برخخ شار إيدت شل آتوراي سوراي مان إيشم شاخلة برخخ ريشة شيتا وش عشيت عتيني وش شل آتوراي الشل ناشيت الدنيا آمرا وش بربز كلا مو كم صرتاناخن تاناخا إيه كتي برناشيت عشتا أجستا مثلا وش أجست برناشيت وش فرخ آزاني بطوابق من آراكتي آمارت كتي جريو لجبرنا شويتا وش تالكني شو عشان مخلطة طلبا من فيسبوك دورم سبب براكالا بيتاي لجو خرزة اشتلت تختا فيسبوك ومن تاما كالا بيتاي لفخلطة اي دورة وتامو مخلط فخلطة اقدر لا هذه توبيلا هذه توبيلا هذه تنباستين احنا بيدوتون احنا بطابخ كتشول اتراي دا دنيا خي ياريخ يمان بريخه هلبت ادية انا كاتوخ خدنا زمرت بزمرانه كتشول اتراي دا دنيا هذه تنباستين خسو جميل الفاتت ياما تلا تنرخي مودن أنا تيلا خبوخا ربا خلانا وبال جميل ألشت تياما تيلا خفوخا ربا خلانا روبا جميل ألشت تياما خجتبه وشي خدر يدانا عيني بتخلي نشيم وأنا
رحمان بدونی چارا ایمون پر کنی بخناقن آنا ناشی رحمان بدونی چارا ایمون پر کنی بخناقن آنا إجنا شلتن أتغشما هم زملن وينا مستياما مريبا خاتي عنيت لمارا دون سلينا بسرن قدياما مريبا خاتي أنيت لمارا دون سلينا بسرن قدياما شبر تنوينا خلطة بزمارا جلنا الدنيا ذي لمارا تاتيا خدانا بتشلي ياما هيجنا شالي باش تما ختياما تاتيا خدانا بتشلي ياما هيجنا شالي باش عليش تتياما هيجنا شالي باش عليش تتياما باسمة رابا بتهوبا باسمة بسمتا رابا ادغزينا مقرجانا يقيري متقالة مليا من خنانا رخنا بسيمة هويت باسمتا رابا زامرتن خبيوتا بشرارة قالب عصورة إيثان ورابا ماخديانتا إلى مدري تقم خازنا وخون آتو ألكسندر وقم شمنا قالوخون روبا خديبا خدام تجول راي الدنيا أبيت روبا باسمة خدا خرزوك أبيت باسم تنورة رابي سمير أقدم رابي سمير بخشان عادية بيلوك مدري ديرة الماتت أرمي عادية اتلان أرخى مغبة من أترد سويدن عبودة كشيرة عبودة أمتنايا عفت إلى بلاخة بكشيوتا جو خكلة أمتنايا نقرأ إدمون جابريل عادية قبل خلبشينا جو خرزديا نقرأ إدمون شلامة لوكون شلامة بشينا بشلامة داخيتون داخل أبا بريخا إيدوخون باسمة رابا أبا بريخا إيدوخون أو يبرختا شيكا خطر بتايلة ورابا بغداي وقت أمان إيفت موتي لغدانا هاكت نقرأ إدمون أهدانا دي يوكلا إيجار توخكا أمتا آتوريتا بسيمة أبختوخون إيدوخون وإيدت كل ابني أمتان أبا بريخا ومولاد مارن وباروقا إيشو مشيقا وشيتا خطا هويا شيتا شلامة ورخمة خيتها قابني أمتا أطوريتا تيلا بربستا بيا تيول وبارق أول ألبا من داها كرهانة كورونا مسقدانات مسقد لرابا من ناشديا دزوتا أنا بايوبت مولادة هرقا ديت بقتها أنا مخشولي مخشخلي تكتون خدا مشختا أنا لين كتاود مشخاتينا ضانات خي مغبن كتون خامن دي كتولي بالدوا يوما تنا بعد خا دقيقة إلى خا دقيقة وبيجي وبعدين نطلق ضانات أمرنا
إلى زنجل زاجة شمية بالراية وبتلاقى زنجل زاجة مخ أديولي مولاد دمارا قوباجة زنجل هزنجوري أرقى من تلقى مخوري زنجل زاجة مخ أديولي بيلد دمارا قوري زنجل زاجة إن منشيلا ما تخرتلن إيكا مطيلا بإيد ديالدا قم جميلا مر الشتلة خبا بيلا زنجل زاجة المدنخة مقدس ميقة بدمة بتبخة توير إيقارة كبنة وصاوة شينة وشلامة لتقى أبخة زنجل زاجة الأمراني تليخي ولتلن صغب الراني صلوطة خنقتا تهنجة وهنجي بسمة وبندي لتشيراني زنجل زاجة الجالوتا مشخد فرقة توتاووتا قومت كبشي غدا جاخيتا بنوني بديقي غدا بيتوتا زنجل زاجة كالي بلاشا أرقى الوختا كوم الواشا ملكة شلامة دريل شلامو وصور خطاوة قبني ناشا ملكة شلامة دريل شلامو وصور خطاوة قبني ناشا باسمة رابا باسمة كده هم شفت رابا شافرتا بسيمة بختوخو وتلي رابا قوبل طيبوطة وإقارة من هجيانا آتورايا من يقرأ سمير خوشابة ومن نرجانا يوحنا الله بالخانوخ أمتنايا ديوداعة ديو أخنان رابا سنيقي اللي قا خاميتا دليشانا قا انطرت بردوتها ديا ومقويتي بالخانة ديوخن أوا بالخانة ديوداعة دي رابا أننقايا والهذا اتلي صورة أي ترميتة دملبانا أبرم يلدس تم خدشهم زملة كرسي دننوي دمنتي وآزل لقامة قشيت التيلي بتايا تيلي خاطر ميتا رابا ترميتا أمتانيتا قو خقلد مردوطة وليشانا وتلن هذا قبل طيبوتا ومنتيتا خاممتا من كل عودة دني أمتن تيلي بلاخا قو خقلد مردوطة وليشانا وخاميتد هيايوتا آطوريتا ألاها نطرخن كلوخن من كل مرأة وكرهانا ومدري بانشاتن بخبوخن كاسة خمرة مر كل انتوخن بخبوخن كل شي تبخان يانا بسمتها شينا نانيلو خدمة نانيلو باسمة رابا وبريخا إيدو وشوكخ كاتوخ بشينا وهمون المغرب تاويلا لغيثا وشكلتا باسمة رابا على رحمن بسيمة رابا بسيمة أرجانا المغرب عادية مدربة تيشخ جواترد سويدن وقبل أخلي أو أرخد كتبيتاي لمنبار إدمون أختي لازم لخا مدر المدخورة شل خرزة هجانا تورايا ماسيتون خزيتون لون جو بيجت هجانا تورايا أو فيسبوك أو قناة يوتيوب هجانا تورايا وهم هذا الويب سايت هجانا.com وهم هذا خرزة هجانا تورايا بتفيشي مصلية النوهادرة تي في والإقارة شلبني أمتن كتئينا جو أطرت أبهاتن عادية قبلخ لأرخن مغبا مقرا إيشو جورج من أطرت سويدن أفت إلى جو خكلت أمانوتا مقرا إيشو رابا بشينا بدراين خشلامة هكذا إيدوخنا بريخة كتشي تبخادوتا بدراين خشلامة الكل بني أمتي إكتينا بعمارة بشمي وشمت هدامت يهلت دست موسيقورة إتلان اي سي باند ديلا شمو إلى أسيرين كوفر باند باروخ إيدت كل بني أمتا وبطلاب أنا عدل أنت باخالتا تلمصيلو آته بسبب دوا مرة إلى أنه يوم أي شيء طويلة جو أمتا جو كل الدنيا إجا دا برست أوي تدراو بسي مطلبا قوبل طيبوتا تلي رابا من أعود كشيرة هجانا تورايا
تولوا أبرسة قارقة شاركين قدا خرزة شابيرة تون مريزة ومتضانة رابع الله و ديا برسات باي مقرون خيك مزمرياتي بأكورديون ما خنو قالوخن تينو يعني اتليو سوشيال ميديا مصليانا نزمرياتن باي ماس شميلو ويدون خبص كريا دوكشن بودا لطلاز مرياتي ات فالسينا بخشان انت مرياتي بشتينا ديجو امتن بيش دي ازمرتا قمتا الى بنياخا زمارة جبارة بيبا سابر تشيون زمرتا تريبتويا زمرتا مخبتا خاوة ايشو مخبي سوقل وزمرتا طلا الى لنوى بسبارة زمارة بنياخا يو او ايزك ليتم بشمايتم قالتو كورديون الدياتي مخاير قالوا تاكورديون ليل بتاعي قالوا تاكورديون ليلة بتاعي ليل. اوكي ادي ابتدنا من مايكروفون اوكي رابط ادي تاي لقايا اوكي مخلو اخر زن بداهك على باسيمة اوكي
باسمة ربا إيشو باسمة ربا شاتن خمرة بخباخن إيدوخن أو بريخة كلوخن أبناء أمتي كله باسمة ربا شلامان ويكارا نانيلو وأخنا إطلان أرخخين بخلطلان أدخبت نفس مخفى أموخ إنا مخلطة لازم شوكخ لفشينا وقبلخ أرخخين باسمة ربا بسيمة رابا خرجان المغبة عادية بتقبلخ بشينا كعبودة كشيرة رابا أمتنايا كتلاخل جو خاكلت ومانوتا وسيار وسبرايوتا كخامتت مردوتت أمتديا كخامتت ومانوتديا كمضيتت ومانت أمتا آطوريتا وأني جتابة كتفيشنا بوسمنا بمس آيوتت أها مكرا إنا رابا طيمان ورابا دكران واتمجت ماني لتل من داني جتابة آبيلوكون وبتقبليكون يوترانا وبوسامة أدية قبلك بشينا جو خرزن نكرا أبوت زيتون نكرا أبوت رابا بشينا باسم رابا كداها شولا شابيرا وجبارت فيدوتون بس ما قانوخن شلاما لخ ميقرتا جانا شلاما وخبي قارقة ميقرا ملبانا سمير خشابة الرابع خديون إديوم بهاون منوخن بأها خرزة وقامت هل بتبين أمرا إدوخن هاوي بريخة وإتلي هيمانوتا هاوي شيتا خادوتا وتخوبا وبتخيروتا وتخويادا كل من دي إلى شابيرا وسبايل عمديا باسي مرابا أموخن مودامة پاکدون مد إجارتا إطلوخون كأمتا آتوريتا آهدانا ديوخن بس مجانخ جاهي خيتا بين أمرنا وتبسيم لها خرزة الرابع سودانتا إطلوخن أرخي جورة من يانا جورة أرخي بين طلبا بخلت أنا لا زمرن لا ماسن زمرن ولت لي ما خلت عود دكرانل أجتابا دكرانل أو شو لتبيدو بترابا جبارل بس انت بين همز مخشب مع رواية بتخمنتي إلى سباي برجان بخازن أها لازد إلى لازديا يعني كمان مشغلنا بمعرض رمشو بريخو بصيحوين وساقي كتنا أديو مع عمي جانا وعم الفونو سمير بتحرستاثي وحد ما لخل عمي تحرستاثي حزيلي كتلي ضيفة ساقية عبيري وطبعا ضيفة منقيس يعني كتلي يقورت كتنا بينوثية تودي ساقي لو تعبثي كومانو ميقابي عيدو بريخو شاتو برختو شاتو حادوثو دفسيحوثو تحوبو وتحويودو هانو ميقابي بوما عربويو تخمنتي إلي بس مع رواية بيض همزم هتخان العزاخينة رابي سودي يا همزمتي إلي حلبت ناشي قشقاني مخبة بين يدي مودي أو دي أني يوماني أنا أو أنا مخيضيتون برسوالي خاكتا و إلى كثاور رويعايا إلى بوت نعم فايق ملفانا أمتنايا قورا من يخوى لقم تشيشني وأنا يوماني أنا بكتون كتاوة بليشان جيرمن ترجم من كل كتويات ملفانا عم فايق من عربايا من تركايا من سورة الليشانة الجرمن وباثر من اها كتاوة جرمن اتلي خرزة خينة يعني كتاوة خينة بتهاوي بإنجلس واتلي كما كتاوة خينة بترميتا دي ببين كتون على زونة نعم فايق يعني قماشن دانت سيبا وكما بالباني خينة بين كتوخ مكتاوة يعني اتلي يديوم تخمنتي قربة 4-5 كتاوي بين كتونن بشنة آتين يعني وقرت دي قعما إلى ماصن يلبخ من تشعيثة ديا
ليلة تشعيتها تقتل لأن لا بهمزم على تشعيتة أشرباني بال وآشر وسرقل وسنحارب وأنا ملكة جورة. أنا بهمزم على تشعيتها دي من قم إما شنة يعني إتلن نسيانة إتولن قما شنة لا يلبلن مندي من أن نسيانة وهي إلى خرزة دي بهمزم وبين كتوخ على آها نسيانة عمن إتوالي قماشنة مودي كتويوة مودي رعشيوة من خدايوتا إتوا بدها زونا إتوا خدايوتا من عمن مع رواية مادن خاي إتوا كونفرنس إتوا مخصوصة كونفرنس تشينا بباريس إتلن موضعنوثا رابس باي إديوم بس للأسف يعني مع حبول لتلن من كثيرة بليشاند عليموتها ديا وآها إلى واليثة دي وكما خوراني هالبدية فالخن كتبن أنك ثوياتي من قماشني بليشاند جوان قد إديوم ماصن قارني وبرمني آها إلى بكريايث مودي بين أمرنوا يا جاهي خيتا بين أمرن شيتوخن بريختا إيدوخن هاوي بريخا وإتلي هيوي بخازن بغداد بخرزة خينة وعلى القربة إتلي أنا خرزة بجاني يعني بخدا فيديو بين همزم خدشة على البلخانة دي بربي خوثة وأهي لمودي أنا إتلي بين همزم جاهي خيتا هاوي تبسيمة باسمة رابي خارطة بين أبقانا بينوخن إيدوخن بريخة بخا كاسة خمرة شاتو برختو عيدو بريخو ويومو تباسيمة داني لوخن رابي وهابيتون رابا باسيمة كداشولا كشيرت وادوتون كخامتت سبرايوتان تشريتان ليشانن ومردوتان هرجانن مغبة وبأختون هابيتون باسيمة قد أمانيتون بغزاين إيتون وبشماين إيتون وآدية جو فيسبوك أنا بغزاين رابا إجريات تامشادورتون بشتابتون أخليتون لن قد لما سخجب بخلون بسبب إيوغ جو خرزة ولما سخجل شلان ودخلون خاجة إنا منبر هذا شل بتكارخلون وبتجب بخلوخون اتلن إيكارة تشل خمنوخون آدية لم بداية اتلن أرخخين جرهاوي لنخدا أرخيتا من بيت موسكو آدية خزخ ماسخ همزمخ أموين لا زمرتا مغبتا آتوريتا تكتشتلا بيتا يومتا آتوريتا عزيزتا مادلن إيشويفا من بيت موسكو آدية بتجربخ رابا بشينا رابا بغدايفخ مادلن أمانيلا رابولخ كاتختنا جو خورزان وباتت أهدانا ديخلا شلامة داخيكم قامت بيان أمرنا بيتنا باسيم قد عبرس بيوالو قديم يقرأ سمير يقرأ خجانا وقد شل أو دتقيانا آتوراي قد في خانوف الشافيرة هذه تراب باسيم وهم هذا بيان برخنا إيدا وشيتا خطر تشل بني أمتي آبيني بريخا جداشي تبيتالة تري ألف سريخا بطلاب منتيتا قد شلان بطلاب خزويتا بطلاب غير شل إن يومان قد اتبالان شابرتا غير الدني دامات قد بيتاينا شلان ما بخزي باسمي تقد شلوكم بطلابا وأدية طلبخ من زمرتيني مغبطة مخليالا أهد حتبيان أها خرزديان بيكالو باسيما وبيغداز مرتا رابط سافرتا الإكارة شلو فرجانا الإكارة شلو أمتا آتوريتا هكذا بسمت رابط جانا بين زمرانو خون أزمرتا قد بلطلا ورابنا شمو غبالون رقبت أواهاتن زمرت تيدي بهاير من أطرق أستراليا وديبرا بايقارة جورة قجابو شوري كلون ليجند ديان ميقرا أوديشو كانوا كتني خلانا ما نخلا ميقرا باصصة دوية وجودة إشتر قد أدو إلى رابا شابرتا ورابا مخبانة إتلا
وهل من جودت إشتر قبل رابع جورشلام من شلها دامت إشتر من ملميات بيان بعرفنا شلة يدوخن وشيتها خد هر أزمة تقدر يوخن زمرنا قوم جبان قيتان نامي من ابن شترامي قوم جبان قيتان نامي من ابناتي شترامي دوقوني دابتي رقد فرقد السوداني دوقوني دابيداتي رقد فرقد السوداني زمرا بليشان دقاني ورقد خقا شيخاني بيمن أخاشي شلتا وتوخاد رواني زمرا بليشان دقاني ورقد خقا شيخاني بيمن أخاشي شلتا وبطول خاد رواني أريتم باسيم بداين اطلقوا رابا أرخ بداين دامت شلن إلى رابا شريتا إنا يبخدو تجورتا قديقة يوم أموهم بدا يوم بدا رمشا بداين الكل أرباط جيات الدنيا هكانات ورايا جاشوقنا بهروجنا مغوبنا بياينا وهم هذا أخنا وخينا بيان أمرا ميقر سامير قاري خوبي شلامي قديوكم ميقر تجانا خوبي شلامي قاري قدير أريتو رابا باسيم الفرق رابا الشابيرة ورابا آنون قايا إلى لازم قامتديا أريتو باسيم إدوخنا ويبريخة شيتا ويبرختا ويترابا باسمتا شوكخ كاتخ بشينا وهمونوان بتعويلا أمخ فكيات وأم جودة شابيرة بشمت إشتار كت آديا مدخرغ بازي باسمتا رابا بوش بشلامة فرجانا المغبر آديا لمبدايا وأرخن خينا إيتيان لام سبب لك منطويا كأودال المضخ متآنو تيوخ أم هيرانا كتئيل أها خرزن مايو الإيتوتا آديا أرخن إلى مكرا موشي دافد من أطرد سويدن أفت إلى ملبانا لي ملبانت ليشانا آتورايا رابا شنة أفت إلى رابا كاشيرا وبكاشيروتا بلاخل خامتت ليشانت يما واديا أزخ على طرد سويدن وكبلخ لبشينا أرخن مغبا رابي موشي دافد رابي موشي شلام عليكم يا بشينا يا بشينا كارلكاتن وجاويتون أمان رابا بشينا إدوخن أبا بريخا وبقدون آهادانا ديوخن له خبي وقارق كلهن شلامت مارن تيمن عم شيرتا ينقرون مغوشي آزخ من بثنهر الأورشلم وخازخ مولادة نهرة خاثة مشخدخ ورازت ككوى مبشقخ ومكرزخ تيمن خشلامة شغدا دارخ تيمن خشلامة إيقارا دارخ الكل بني أمتن تئينا جو أثرت آوهاثا ومدن خمس عايا تئينا انطارا واريذة يرتوثا وهيايوثا مردوثانيثا روخانيثا وأمتانيثا شلامة الكل ابني أمتن كل ابني قوما جو قالوثا كل أيكت إيني بربزي وبذيقي تاوي خميرة دشلامة وملخد أرعى ونهرد علمة جوداها بريثا خبة وشلامة وإيقارة قبرسقالة نولايا ودبايا وخزوايا تغيانا آثورايا وخلي يعني كلهن أثليطي أخي وعاوذ جنيزي ممطوينا وسارة وبراسة إنا آهت بقتا شابرتا بآها أحنوثا ينبرست مولادا ريشايث ملبانا ملبنتا جانا وملبانا رابي سمير خوبي وقارقة كلهن دوتن خرازلن بغدادي جوداها تيولو آها مثعمرانيثا تيمن رعشخ عمغوشي رعواثا أوهاثا إيومليلي ملوث زكوري وكياناياثا وخخماثا وتيذعيوا قاريوا صورة شمية
قم أرعى ولشانة شمية قم أرعى وزوعد ملواشة كوكوة موزلاثة وأسترونومية وأسترولوغية ونيسكي صمخثاني وبهران سخايا جولبة ومربعة شمية إن ماصيوة وتقاريوة لشانة كيانا دشمية وتقرعة ويمة ومبوعة وطورة وراماثة ونصوة وبرزرعة لشانة مالاخي يدعيوة لشانة آلهوثة مقدشيوة خايومة بايش وخزية وإديوم بايش خزية وقلية وقريخة مشخدخ ومصبرخ ومصايبرخ بعيروثة ويذعخ تئيث جو خيوثة لا جو أمتن تئيث جو خيوثة لا جو أمتن البايت هيرودوساي وقيابة وقيابة وسخريوطة وسخريوطي دئيثيهون سنأين كسية وغلية وصوريهون وبلخانيهون قطل كلي تخمنياثا وكلي خلمانا وخلمن وصورا طلايز عوري كذاني جو درقشتا أخنا سنيقخ الخابرست قد تخمنخ كل من ديت أو دخلي وداخي بتمبلخخ موهواثا وداخي بتمجابخ أرخا أرخط شيثا الديرخ بطشوة وآزخ بطشوة عمغذاذي وأويايم خويدي ومجابخلن ذا أرخا خيتة عيروثا ومدعى وقطينوثا أو هاثا من قمتري البشني يو خكيمي صفل هيرودس إن لا مشميل إلي أم باقذ لي إن أعوذ مندي تمر ناشوثا وهيا يوثي والت هاوخ اللاي راماني أخ نشرة ويونا يوشمية ببراخين وطياسة لي شوقي عقوى بثري ينشوبا قاع الدواوي هاوخ أخواواثا درشبن ورخشن على الكيبة وإيساري ولي مخوي عقويهن لو عدواوي ينسنياني وهاوخ أخ إلبا قامي وسبنتا ونونا جو يما تصاخي لي شوقي شوبا لو عدواوي إديوم يوم إيلي يوم تصوبارا طيبوثة وخاذوثة طيبوثة هاوخ خكيمة آقل دار صنيعي سكل ثاني وقطيني رسيخي لا شعشخ قم كل على العالة وفوخة إيلانا أخ إيلانة أرزا ويثا وشابرتا ورامنتا تميمي أخ يوني سكل ثاني عقل داري أخ واواثا آبن بربزخ إنا نيشد أمتن كابشلن آبن رخخ إنا خبوخن ورخمثة ديوخن قربنالن أخ إديو هو جايا روخنايا قم كابشلن لأغذاذي بخبة وشلاما خيلة شلطانة كمينة إيني جورازة ورازي عوزة وربوثة جنيزة إيني بيذعثة ويذعاثة نيشة كميشة بسبسي وبتلقي بسلياثة نيشة خجيرة سقطت بيشي ديشة بأقلاثة بأرخاثة خيني أو هاثن ما خيوة ودولة لمكابشتت آلهي إديوم مخيم داولة قد كبشي آلهي إينا لا رقذخ قمة موسيقي مخيا ولا ماخخ دولة وزرنا قمة ختنا وكالو لينا مطويوي وهازر ولا سرقيا قمسوسة ولا دياش الكتوي قمة هاويلا نساني وصولي ينبيلافي لمرقو يشلا ورتخ سميثة لا دوخة قمباعوثة ولا بكل نسخانة زوننا يا مكلكلخ ولا قم كل عورياثة معرطلخ ولا كل دوكة وزونة قارخ قرنا ولا كل ما انتخمن غبية أمرخلي وبرسي ولا كل من دي إذ جوؤسيا وعبا ولبا قالخلي ولا كل من دي باش كثي وتريسة إلى الطواعة والبراسة ولا كل من دي مهاجخلي قارخلي الإجاري وانترنت قراوة دعثذ ليلة قراوة سيبا وما طالا ولا تعقب رياثة بتيلة بغرة وقشما إنا رازت يلبانا إلي ويذعاثة خيلة إلي خيلة يلبانا هي خيلة شلطانة كمينة إني جو رازة ورازي برصوبة لا رازة بورا إلي وسخلة
وكنشيت لا رازة مخيلة وخليلة أمتت لا رازة عودوثة وريقوثة مطياثة وأمتت لا رازة ويلبانا ويذعثة دنو دنابة وعقوة بيشا الأخراني أمتت لا رازة مثتالة أمتت لا رازة وريزة خيا كرينا تيمون مكرزخ خسوبارة وأرخت هغيانا آثورايا خشغدا خاثت مولادا خاثة لبني أمتن إن لا ديرخ وهبوخ ينهاوي الوثي رودس إلا بأرخا خيتا أخ آوا هاثن درن البث نهر صالامت الديرخ الإيثوثن الإيلانة رازي جو برديسة أمتن آثر هاي رازت مولادا ورازت خيوثة ورازت موثى ورازت موتى إلى رازة وتشعيثة خابر سوبا إلى تشعيثة كل أمتا فرجانا المغبة مخلطة بخشابن رابيو ديشو ليلة أمان خاخوز دايري لتشادير خط انترنت مخلطة رابيو ديشو نادية رابي موشي نادية بشمايتون كاتن ومدري فخليتون لن إنا أخنا لازم أزخ لكاما جو خرزة ديان وتمام أخل خرزان رابي موشي تلن إيكارا وهذيتون رابا باسيمة كتموتي لوكم دانا وفي لوكم أمان إنادية تلن أرخيا كيرا زامارا أفت إلى جوترت أمريكا وبتأزخ آدية على كاليفورنيا وبتبتخ أم زامارا أطورايا أفت شريول بزمارا رابا شريتا دانا من كم آدية مكرا أوديشو هوست قبل خلب شينا جو خورزان أوديشو شلام عليكم رابا بشينا ودود رابي سمير أمان رابي سمير بشينا دروخ جو خورزان سلامی کاری آلتور باقی میکرد جانم یا که سمیر خوشابد بغدایم بغزای خونیوه رابا بشينا أنا شقل لي غدا من يختا كريتا ودي ميقرتا جانا بتشقلا باين غدا من يختا مطول خرزان ياريقا له رابا بشينا تلاخون ميقرا أوديشو اغدي أدخ قتلي من جلدة بزمارة ايوت زامارة مشروط من خاشيتا وبلجي خامدي هدخا لتلاخون رابا زميرياتا جانا وخون تلاخون خامني أنا باصورة زميرياتا جانا وخون وزمرتون جو مشتياتا ولانه اطلان صورة بيت زيدي زميرياتا وخون وبتاويلا وخون زولقالة لتزولقالة ديوم كل من ديجو انترنتي له وتخخ جاي سيدي بس اطلان صورة منيانا زميرياتا بيت زيدي قد يرثوثان ويرثوثان موسيقى قد زيدا آبی تو رو با بحثیمه actually خمس مریاتی هر مطالعه بشمت أورمي أنا جاني بني أورمي به إذا خمس مریاتی إيوة كأورمي إيران so رو بخينا منو خنا تنات منتها بطانة كزمرتي مطالعه وتنات منتها إيفن كذا أبرسل كذا يقولوا خن كذا كلام أمسخ منطقة كل آتوراي كل دوك الدنيا كتينا شلامی کاری آل کله ایده بارو خوبن بهی بیون کات الله بارخلو کله در خدوی تا شلام گلو بت کله آن همش اللي بيكابم دني يسورو بتوی کات آجوز نگو پلاشا هم الله هایرو کله پارکلم ده چاتونیات او پارکل کله نش دنیا مده همارا سبانه کات کله خلیصانی لگو بتا كل بس تشکیل له و اخنا خنا بیتون باسی میکرد اخین افرسری عواتون کنه شرکت حکمه دانا باسم تعبیل و ابی خدی اي قاره جورا انا خاز اكشلي دخم روخون انا هر خين از مرياتي بتمزيد انه ادي خزمتي بزمرنا خاطر خزمتي بزمركات حالام ليله بلوتا إلى خابش كسرت مني ككل ناشب بهيفن مغبيتون إيمان أنا غزيلي بار خوبا لمقدار بار مغبتا گردت خوب با نپلن با إيمان أنا غزيلي قاتخ لمقدار بار خوبا
למغדור بار موقفتا گردت خوب با نفلن و لمسبهرا قد من موخی تلقن و آرشیدانا خادرن و لمسبهرا خواتت موخی مارت خوب با دوقن و لمسبهرا کل دونی لیومی و یابا دوات لبخ من لبیم خطو خاویوا دوا این شپیر سپاتا خخچی قاتی گخیوا دوا صدری نپاسخ قربت لبی خاصناخ دوا سهبو تیخنان درانان شخنینا بسيمة هذه مشانق بيتا شيكاغو عم مع خورتا مخبتا مارينا بنجامين مارينا إلى كثوتة مشخاتا من زونا إن مارينا is not here بخلتا هي مشو دارت لها فيديو بتخازخله مارينا إلى غدا كثوتة مهرتا مشخاتا وقمثا مقروا وزمريات بما إيث إنا من تريشنو بليطلا بولتا إلى كثا وقاما مشخاتا بشمت نقوى ويما كثا ورابا شابيرة ورابا مشخاتا بسيمة وهذه بد مصيتك الغداء من مشخت مارينا. Okay, we can listen now to the poem, please. مانيلا أبراتا مانيلا من دماتا ميكلا شطرانتت مانيلا أخمتا مانيلا مضغطايم ديتا ين مخيونا شونيتا ملشمك ماشنو ماني مادي لاقاتي من يابد لچارا ازن بحر من خاتي يا مد عيناتو يا مغدير عيناتي خوش منو خابرتا خودلي شاراخاتي شابرتا خونتا شبرودم يا المالكتا عينو لنم دا دنيا رامو تشميا شنيا شابرتا خونتا شبرودم يا المالكتا عينو لنم دا دنيا رامو تشميا شنيا خزيالي من خاتي بابر خاشا قمايا لشكارا لبيبي لبشاشا برسم تو مديلا بيخورا وترديلا عيونا لشنيا يقول بيق نبنيلا أيمن قربك ليلا ميرا بلبي مليلا قالوا مجدد للبادري أنا باسي مكنيلا مالك خد نجيبوتا ليتلا من مردوتا النجوم بايا رازي هت حتف طالبوتا شابرتا خونتا شبرودم يا المالكتا عينو لنم دا دنيا رامو تشميا شنيا شابرتا خونتا شبرودم يا المالكتا عينو لنم دا دنيا رامو تشميا شنيا
abrata bia yo ben abrata bia yo onata shukro dunya malusa ayna olena dunya ramu tishmaya shuniye shabrata onata shukro dunya malusa ayna olena dunya ramu tishmaya shuniye رابا طلابهم باغلتا لي لابر ميثا دي لغويثا بيلان انا خشولي مارينا بتويا منني من لاوي لا خشولي بت شمخ ذا من مشخاتا دي إنا مدري رابا بسمتا ومصوت قال بسيمة وهنيئة يقرأ أو ديش هدية بتآزخ الأطرة الجرمن وبتبقخ ميقرأ موريس دال إلى خا كشيرة أطورايا بليخة إلى إبقشيوتا جو شوتابوتا أطورايا جمديتا جوتسلو جرمن وإلى خا أطورايا مهمنا وليبا إلى لعزة مادن خايا ويدت قارئ وحمزة ترواي لعزة بخلت ممرخ موريس ليلة أمان جميلة بخشاب الإنترنت كسلو ولازم خرج السبرخ إن فخلتها مزمان وكشلا بلجاجة إن مري ماضية مختفية رابس بايد موديلخ وميا قرتا أغلنتينا لا هويا من الله وميا قرتا أغلنتين هي ما نكرتا زمرتا أغلنتين غردا وبأي ليلة أمان بسبب إطلاق كتر وبأي ليلة مصايا برنامج فتخالف إن أخنا الخوزان بتمام أخلا رابي بخشابن الثالث خزرة من زيانة كخورزيني مشوختات فالوخ إن خدش السبرخ الموريس وكانت لنختام مشوختا وبشمخ خامن دي من رابي سمير خوشابة كأمتا آتوريتا باسم طبعا من فانا جبت صوبة كشيرة أمكانايا آبودا أرجانا المغبت شميمون آدية لألي أنا خدش زمن بترابي سمير خا آبودا رابا كشيرة رابا بكشيوتا بلاخا رابا أمكانايا رابا آبودا هنا لم بدايا مودي بايتون أمران شو لمن دي إلى رابا ورابا هاي كترابي سمير باسم رابا كل ما دت أودغ باصورة لقدايا أمثان وقدالي شانا خبي ويتلي خدشا نسيانا بكثوتة مشخاتا وهذه بتقارن غداء من مشخاتا دي دنكثي ولا وبريسا لا جو مغلتد معالتا متخري من قمدانا اتبالتا من أطرة آثور يشمت صبري آثوراي جمديتا إدوك يعني نوهدا وامشختا إلى تخدكونايا قانينوي خليطي أخا خيالا بشمدنينوس وجو يوم تزواغي بمارة إلي مخكوية إلي قا طلبتا يعني قا بياج إلي برادزوكي إلى شما نينوي مارا نينوس قا نينوي بيوم تزواغا بمارة إلي وبراقالا مخايا جونا ورد عينخ بعمق التشعيثة جليانة خبا دزونا مثومايا يعني نوخليثي بشما دمذيتي وآله تتخبا تعليما ننوايا صاصانت باثخ رمياثة أثري ودمطواثي النهرة تخابر بجرايا تلبا بتعينخ اغدقلت آطر شاشة جرقيعة بوخة كيانايا خبخ جو لبي دويقة واريدة وشتيا من بمخ خمرة نقايا
وخبي إخ نهرة الدقلة عشينا ولبخ إخنونا جاوي بصخايا دخيو تدلبخ يوني مكختا جريشة للهوني وخبي قامايا ها اديوم يوما انباطر بوراخا مشتو تدخلولا وتنشا بغدايا شد زامر عندا بهوقا لصلولا عميو دقيرة موسيقي مخايا قد باسخ عما سعورة بيورا عمرخ نتخبى التاوانا ملايا قد باسخ عما سعورة بيورا عمرخ نتخبى التاوانا ملايا أيوة أي مشوختا مدراوة لي ملاي تسبيقو تيث المشخاطة خينة يعني خينة تأمرخ بس خازخ اندي لم يقرأ موريس اتيايان هالالا لن بداية دوستانتها وأنا بسفارلن أو خبرة من هيرانا أن موريس أمانلو ما يخرج خرزن نقرأ موريس دال نقرأ موريس ليلة أمان أرخخينا كتأتلن لازم قبل خشينا أرخخينا جو خرزة بياشا دانا هالا سبب الخرزان زامارا مخبنينوس أوشانا من صاعد إسرا وبلجت سويدن يعني بياشا على 3 دقيقة قد لا خارو خرزان ماسخ ما يخلى 3 دقيقة مقام دانا بس ميقرت جانا جو ديا سبيقوثا باين بقرنخ دياوت لن غدامة عانوثا بدا بيت أركي يام بيت كثاوي دبنيت تعاطو رايد مديثة كراسندار ياوت لن غدامة عانوثا تلاقون غدا ترميثا ومشوريوتون غدا بيت كثاوي دي لجو بنيانة أمرا آثو رايد مديثة كراسندار ياوت لن غدا مدعانوثا بدايا بيت أركي يام بيت كثاوي ومتسنيق وثاث تاما باسيما رابي سمير كدها بوكارا هل بترابا مبشمان طلاقات او ارخد كتادية لازم اريبا امان ليلة انا مدر اتلان فرسات همزة مغبوط دان بوكارا كترابا اننكاينا كأمتديا وعادية بخادو تجورتا انا خشبت همزة من بوتت اركد كت الى جملية كراسنادار دخت فقد لرابي سمير الى جو بنيانة امرديا امرد مرجي وارجيس لخا جمهورية كراسنودار ومن دو يومت كانت أمرا فيش البنية خا شوبها رابا شابرتا ورابا رضختا إلى كبت أرك مالبت ليشانا وكورز بريش رابا آوانا شابيرا وقورا وإتلان شتابة كانت فيش النشودركاتن وبلغداشنا من فيش أطربات رابا اتلن كوبالتيبوتا من تشول بني أمتن كتشدرنا كاتن شتابة وخامن إلى رابيلينوس ميراري كتشدرنا كاتن دشنا شتابة من بيت أركد كت إلى جمهورية شيكاغو بشتمت عاشور بانيبال هذه رابا باسيمة تشول آفودة داها بيت أركد وديلا نايد رابيلينوس ميراري وهم هذا في أتلن كتابة من أطربات فينا كت تينا الإيدية المدينة وإن آبي مغبان كت شدري كاتن كتابة هل بتكتابة بليشانا آثورايا اللي تفرشونيا بود ليشانا بود تشريطا مود كتابة آبي أختي آبي بليشانا ديان وهم هذا مغاليات احنا نمخادو تجورتا بتكبلخون وخامن هيرانا مدري إلى رابي سمير كانت بمصايفة رابي سمير الإيدا المتنا رابا شتابة ومخليات من شاتابة فريش من أطرد أباهاتن مخليات رابي أوديشو أني أبي باسيم اتخن إيكارا ورابي جبرايل ورابي أبو الزيتون كانت مغزيلا ومغزم لنباز ومتنا الإيدا المدرب مصايفة رابي سمير وتمد اتلي إيكارا وكوبال طيبوتا رابطة عادية اتلي فرصة مقربان كتشلوخون
وربا نمكتلا أخنا خمخ لشانة يمن أما يبخلك عليمان وعليماتا و رابا نمكتلا آذيلا رابا اشتابه ولخا رابا نمكتلا المدخورة أليدا مجمع أبشتابه من أستراليا من سيدني بمصايفة ناكارتا جاكلين فيديو وبأي إلى أرخيتا جو خرزن ورابي أنور ومن رابي بنيامن رابي أنور رابا جتابة شابير ومليا من يوترانا متنا الإيدان هلادية وهمون المدربة هذه بهذا أسلام سيكوتا كجتابة بليشانا آثورايا بطلابخ من آثوراي بنيهم ثانكيو دك ثاوي إن اتنك ثاوي زودان دلين مبلوخ اللي بليشانا يوتيول خق لدينا تمشدرين قا بث أركيد كراسندار يان كاثاوان دينا طواعك ثاوين ماسي مشدري دشنا قديا بث أركي كثوتو لان قا هجيان آثوراي قد ياو خلاوخون أدرس مخوياني ثيان أدرس أمرا آثوراي تاما أيكت بيت أركي أثوراي تشت استيلا وأبسني قنا أثوراي تاما الكثاوي بوت أثوراي تايبليشانة إنجلس نتشعيتة أثوراي يولبانة أثوراي يخق لبريشدين كل من دي لبوت أثوراي وتا رابا طانانت من توخ من كل برسو بدماسي ادمهير بخكثاوة ين غدا مغلتا سبب سنقوثا ربطيلا باسي مرابا كداها فرصت قد يبالو خادية همز نخبر بوجتاوة رابا نمكيتها باسيما رابي سمير بخشاون هذا خلق دامن يخت شريتا خج خرزا مخلق لبي ميوزيك بخاز مرتا ومن بر هذا مدر دار خلق خرزا تم مخلو وخزخماني من أرخن حاضرنا كت آري أمانجو خرزا موريس ليلة أمان هي ليلة أمان هذا خلق دامن يخت شريتا ومن بر هذا دار خلق خرزا وبلشت قبل خلبشينا موريس الرابع صباح أرجانا نفوشن أمان دامن يخت شريتا
سوبر. أرجانا المغرب همون بنتو بلوكم بوسامة يا قرطجانا مودي لشمت برد زوجة سيرجي أولغا برد زوجة روزاليا نكرت روزاليا بس ما جانا ديا بيتوتا كشيرتا أخنواتي قطباتي مغديادوتن أطرد روسيا رابر ويخيله
ويخاي جاوي امواتا بريشه وكل خاناشي مديلا جاني خمسة جاني خنان اثوراي مديلا جاني اثوراي ابندي نورسناي وحتى شركه سرجي الى اثورايا برد زوجة الى من عمة ترايا ايمان بقريلا ميقرتا مت ثيوات يمرا تاتور نايتا اثورايتا تاتريتا جورتا اثورايا بشلا تاتورايتا بغلتا تاتورايتا وبس ما كانت براتي باليابا لشانا اثورايا وهلا زرت ربا كشيرتا وربا عوتا وربا امتانيتا وإما جو إما إلى آتوريتا كيمو مارلا ماما بخلطي أنا إيفن إما جو إما آتوريتا ربا كشيرتا أي ليلة تاتوريتا لا يا توريتا وبلبخزيا بخادوتا باليابا لشانا وبزمارلا وربا أبوتلا بتخزيتون لونجو خرزان أولغا أم برزوجو أرتم تمرازوف أولغا خينا ليلة براتا سورتا رابي سمير بخمروخون خشكم هادية خينا فشلا براتا جورتا وجورتلا وبزمارن برزوجو أرتم تمرازوف جو خوتا متخرزة بتخزيتون وعادية بسبارة الأرخية كيرو تربت آتي جو خرزان من أفرد أمريكا أبود كشير يعني بدايلا أمتا آتوريتا بيشنا ضيّة جوشولا أمتا آتوريتا بخرز شابيرت بعدين رابي سمير همملا همزمت دي بدماني أدية أنا همزومبان مريم واديل ليا دم بس جو خرزة لا تقيتو تنبخلتا جو خرزة تلنينو سوشانا وتلن شامون سيتو ليت لينا اتي ابقى منا لينا اتي بتصبرخ إيمان بتآتي إنا مريم أم أديل بسبارنا ألان وعني هاضر إنا آدي جو خرزة أمان رابا سباي إقارة رابا جوريلي قد هدية بتآتي ميقرتا مريم أم يقرأ أديل كشيرة ديوداعة شميران دا بلاغين بقشيوتا وهدية زي إخواني يوبا وتليتايا تآها يوداعة بس ما جانيهن مقروين خرزة بريشة قا يطرانة دومتان وبشرارة تلا مصيثة كسبة نيثة مصاين باري وما قروي خرزة قد إيني بشوية خرزة خينة ولاية مغزوية نبرس خزوة آمن دي مريم أمانيلا بقلتا مريم أمانيلا ما صح قبل أخلاج خرزة هل دي دانت الرابص باي باقد ميقرتا مريم شمالتا عزيزتا رابط لنا سلام عليكم اتلي هذي أبيتون قالي بشمايو بشمايك رابط باي وبرزايك رابط باي سلام عليك عزيزتا جانا سلام عليك رابي سمير قامت بيان برخان إيدد مولاد ماران قاتوخن وكل جشخانة هجيانا آتورايا كل بنا أمتن وبيان برخان نوخن الداها خرزة رابا شابيرا رابا مليا أنا من شارة خرزة بيتن جشوق خرزوخن تبقتنا مخكمة فرسوب خكمة من بنا أمتي قد أنا هجلن وبداية بداها مسآيا ديلي بودية اتل خرزوخن رابا جون بريشة وشابيرة أبيتون باسيمة قد إيدد مولاد ماران بشو برنوخن قاتن وإيقار لقاتي أوين أموخن إديوم إيقار لقاتن عزيزتا إيقار لقاتن ادمجت ورابا بغداي وقت أجو أمان وهذه بريخة لاشنت شميرا ميديا يوداها رابا كشيرة رابا امتنايا وما دانا أدياتنا أديستا وأبخنا نيقارا يورا وشركي والان يوبا وتليثايا مقرولة خون قام خجمة يومانه بس ما جانا خون خاشولا رابا شابيرو توابيد بس ما جانا خون رابا كشيرة رابا خمشات لها تبيلو خون لايف و رابا شابيرة خرزة هذه بريخة نتلاشن نوخون وهمون ذن بتأذيتون لكاما بوش رابا بوش بكاشيروتا بدول بيصبيا كتلاختون
وخد خشن بداية وخ ودالة وهمون بن تاري بوش رابا شابير خرزة بوش شولان شابير مريم وبخشارن آمكرا سرجي كتادية هم زملان بازي ودلخ كت اتلانت خزامارة اتخمالتانا بروفيسور سرجي غربيزة لازم خايوما أبد خرزة ديوخن وشابرن بخرزوخن تعمولا إما جو إدمجد إتلان إيقارة بدن ابن أمتن بدن برسوبة أمتديان إتلا رابا ناشر مارت ككرة ورابا بغدايخ رابا بتخادخ إيقارة بتعبقاتن قد آبي الششت ديوداء شمي رمز بغزاين قد يقرأ أديل تيلة أديل بشعب الله مني خينا مريم شمالتا لمسهم زمة مريم تشتكتا أديل رابا بشينا شلام عليكم داخيتون رابا بشان أي قارة يورا اللي تشرك له خامن اليوم إلى إقارة رابا جورا قدي قد واين أرخى من نوخن لخا مجد بغدايخ رابا قد بغزايخ برسو بوخن خليا مريم شلام عليك ميرم يقرأ جانا إيدوخنا وبريخة بخيلت عليها ماشا بخادوياتها بمنتيتها أنا إيون برجانا أدخرز ديوخن من شاريتها بخور خرابة شابرتا بشتا مقروبة خسام الراب جورا من أرخة بس مجانوخن أنا همونا من قد لا أنا لا مريم ماسخ ميخ أدخل من يانا راب جورا جو أرخة جو خا خرزة إنا تشيبو قديوخن أو يتراب باسيمة الكل من دي شابيرا مقروبة قديا أبوكم باسم أبن ديالا تشتر وهلا ديادونا باينا كتر في نبيورخة إنترنت أختون آبودتون وبدايتون أهمودي وبدايتون داخية تخرز بيتاينا أو إيتوتا وأختون كت لتلو خندانا عادية موتيلو خندانا وأم أميتون وعادية اتلو خن فرست منطيتون لا إجارتوخن كفلبرجانا كأمتا آتوريتا هاجاها خيتا عبد جو فرز جانوخن برختون أب إيدا أب شيتا ختا إنا مدرغو دونتنيتا إجارتوخن كأمتا آتوريتا تقدم من ماني شاهد أديل أنا برخلي إيدا باقد آتن خرطة أنا بهم قمولة أنا بطلب نقا كل ابني أمتي سوق والإيكت آوي قد يطن وبضاي خرابة قد إيوه بربزق وكل أطروات الدنيا إينا خا إصورة خيلانة إصورة دمة آون أمينا إيد بشواقة قد خا من دوخينا بتيول بتشاقل وبأرخة يداعة ويوداعة ومقروانة خرزة مدري خام طايلة الدوخينة بخور خرابة السنايلة بطلابن هلبات منتيتا وشلامة وخبة وبرقخ من كل أسقياته تويرنا أن تقومنا جخيوتا بصرون قد إيدا سورة إيدة مولادة مارن وباروقا نيشم شيخة أو مليا ببركاته بشينة بشلامة قاطرواته بريشيت لا تباود وقديا أخنا أمتا أطوريته ومن لتخينة وتوديات خينة لا تباود سبب إيه كلا برناشة أبزي بشغل خارو بابا خيتا قد أمرن خالت على ريشة شيتا خد سبت بويا شيتا مليتا ببركاته كد خاماطة النيشو بتويا خام شيتا مدرة مليتا لبخبة وقبلخ لبخادوتا كت عين وايلة إسري خا مدرة مغبانو خناديل خبي قومتي رابلة خبي قا خيوتا رابلة وخبي قا خرزة وشركة باسوليات تشغل خلونجو خيوتا رابلة جانا سمير نطلق خامندي أنا ومريم إيوخ قادي يوخن اليوم باسيمة رابا عزيزة رابي سمير باسيمة رابا متغري رابا إقارة اللي اتفاق بياخون واتلي صورت بتبقى بغداد برسو بايث خاجة يجو شيكاغو ولمصي والي اتبقوا علي إيمت هربيد عنا يان بارد شوي قاولي شيكاغو ميقرتا مريم تي ولا لمصي ولا اتبقوا على بغداد بس اتلي صورة بتبقى بغداد اي كتاوي عجو دايمت عمرانيثا وهاوتون رابا باسيمة قد كشيرة وتوخون وماد مقروة قبنها توخون
من دي ما صنت أمر أبيتم باسيم رابا أنا ز بيان إقامة تطينا منتا من ناخن بيلوخن مشاوت بانجو زو ياخد يبابا تليتا يديودا إتشاميرام ومن شارة الشتست ديودا إتشاميرام إحنا نقبل غرابة سنتا من هجانا آتورايا من آبودة هجانا آتورايا كد أختون إيتون ويوداها يغلط بالخانة يودا آيا من قم يودا إتشاميرام شارة خلالا وإتلوخن بزودا نسيانا بودا من دي وبيتون رابا سندانة قاتن خرزان بريسيتون خرزان متتون ال هجانا آتورايا.com رابا يول تشغلتن من بريشايد ميقورتا جانا رابا سندانة بيتون وبطيانا منتا من نوخن قداها سنتوخن من سبب أهم مغزوية لقد اتلوخن خوبة أمتنايا لأن احنا بسنادخ كأودالة ولخم خايا خود أكلت أودالة ما نايو إلا قد إيبخ أمتنايا كشيرة إيبخ أمتنايا دخية وبيخ قد كلن أم أودالة منتخ ودترى بطيانا منتا من بولخانوخن صبرايا مردوتانايا شوتابايا بيشن وشن اختن جو هجانا آتورايا بيتون مقروبة خاصة من رابا أننقايا من تشعيتا قائمة أمتان من أطرد روسيا من أطرد أرمينيا من أطرد سويدن من كل أطرواته كل خانوخن بيل رابا شابيرا ورابا بيلم أبدانا بيول خاكر رابا جورا وبخشابن قد اختن اخنا نجارو بغبانا خابد يزا بأرخت زول خزوة وخامخ تشئيتا قائمة أمتان قيوبالد إنا بيتايا اختنز اتلوخن خاجر رابا أننقايا يتممت داها باليتا رابا أننقيتا بتخمنت دي أبيتون باسيمة كل دانا بطلاب منتيتا قاتوخن إيدد مولاد ماران آب بريخة وبصورة وانشيت تريل بو إسريخا إقامتا أهم مرة سريا كرهانة كورونا بارق منن وأبيلن خاشيتا رابا غديتا ومنتينتا يداعد أمتن بريشايت هجيانا آتورايا بس رابا كت كلهم بلخ خلقخانيشا واللت كلهم بلخ إيدا جو إيدا قد ماطخ لونيشا قديشة ببلاخ قاته بسيمة رابا آمين أم خبان إيقارا قاتوخن بسيمة عزيزتي وأهلها اسمتها إيبا خرابوتا إلى خرابوتا وإيقار لكاتا وبلبا خزيا بيتشول خادوتا بيتشول بالخنان الشابير تختن بعديتون أخنم أموخن إيبا ورابا بخادة همشا أبخ أمودا لبلاخة دخ فكدلخ وتبكخ فودالة بوجزودا وبوجزودا شابير شوان أودخ كأمتت بيان خامتة مردوتا تشريطا لشانا باسم ترابا وباسمة عاديل بخشابن عاديل ليل أمان عاديل مليوس بخشلة اسم الشفارة بكل منوخن عزيزتا ودولة ضر عاديل أنا لم بضايق جيبوا له وايا يعني بلكي مريم من تامة مفلوخة لخدشة ديانة قد طلطالي لم بضايق عادي بلكي لا حاجة وأني أرتخينة أني دا مريم خامدي بعد لنا مصايا آتي جوكي بلكي يطاني عزيزة أختنا بيتم باسيم رابا باسيمة رابا باسيمة نعم ويكارا نخبا باسيمة آمين قد جانا نينوس كثولة قالي قد أو نجارو بلك ما جاء ليلة وايا لم بداية عندي لم شضرة قالي دي لينك خاتت ليلة سنيق الكود باقر من عادية بطياتك ماني اتلان من أرخ قد حاضر إنا أبي أمان ربي سمير قد لا مسك دخلون خزانا بس بغدي هذا قد بايش مالش ملينك مشودرة قا زامارة مخبانينوس قد تابع عمان وجودة دانا ماسخ خازغماني خينات لان جودة يهلا شمون زيتو ليلة شمون زيتو ليلة رابا سبايب جربخ مدري من زامارة خبيوانينو سوشانا سبب دانا اتلان سبب اسيا سمير جونا بمشارة من صاد خدي السر وخمشة دانا دروسيا هلبت يطري السر وخمشة كاليفورنيا دانا هي كان ارخخين آتي جو خرزان إنا أنت قادية دانا رابا أن قيمة زامارة
با نینوس تاوي منهم نينوس أمان هي رابي بخشابن خام شختا خامن دي منو خشمخ هل بيدانت أنا يطن من هيرانا نماني مدر إسلان آدية جو خرزة الرابص باي أنا هازر وين ديون متخروا من شورايا رابيثا سوزان ومالبانا أو ديشو كت أبن رابا أسقواتين يو أثرت آثر يو كل أغدان دي ناوي إيراق سوريا تركي إيران رابا أسقوتا للأثرت آثر دي بإيذا نخراي جيناوي إينا أن آثوراي تاما ببياشين سبب اتن خبا وصيرين بيا أرى الكل دايا أسقوثا اللي باي بلطي وأنا كثي ونغدم شختا تخدكونايا ناطورة كرمة قائقارة أن آثوراي تهالا بخاين على الأطرة آثور وبيشتغل برستا جو أباي جو مغالتا دمالتا شيطة تري ألبي وطشا مارا بعدن سيبوثي ودلا شلموثي طرادي من عطري أبتغ خوارا عالريش قطيرة ولد وقلون قدري أنا لي عرقن شدني زت سما خوقي يو صدري لخي وين ليدا لخا بتهاوي موثي وبتقوري أدبي ثم سبيا إغدا هيمنتا من بابي قاتي لخي لي خقلي أهي لي كرمي ديود نايماتي أنا لي عرقن لخا بدميثن الوثخوني وخاثي يرثوثي أيا والي ثتليثا بغدلبروني وبراتي اخنص وبأرأى أنا صيريون بأيا يرثوثا إن بايش عقيرة بقطع واريدة مخيا إيثوثا بدمية خاطيرة يو السيروثا خريمة مخيروثا هادغ بدميثن خاموثا سريا ادلاهني أوثا ديتي قب كثون قبرة تخليثا وبروني جبارة ادلا سروي الشمي بهبكت ادمندي شقلي شوهارة دمنطه ماراما تسريون سنخيرو وآشر نيرارا ومدنا بالبتاول بايش توتاوى ومطالق إيقارة هادغ بتكثوي عالكيبة قوري بسدرة خوثامة لخاني خيلي خبرو نضآطر رخمانة جلامة ناطور ذكرمة دوخانة خيه خشيخ الرمرامة علي بتصامغ زلغة قامايا بزرقتة إمامة ناطورة كرمة دوخانة خيه خشيخ الرمرامة علي بتصامغ زلغة قامايا بزرقتة إمامة أيا واوا مشختا أدي علي أدخ اندي لزامارة مخبة أمن أب ميقرأ شمون زيتو كثيوة لقد هازري له بس ديا ميقرت جانا مجربخ ميخ أزغماني لهازر قد آتي من نجو خرزة مكرا نينوس أوشانا آدية بسبارة وقت آبيلا يسورة أمو آدية هنزم لي أمنينوس بخشابن جارو بلباتخ لخرزة اوكي وسمون زيتو خزخ داخي بتويا أبا كثولة هازري له أختي اتلون كتر قد فتخي لخرزة فتخي لبرنامج آدية بسباربخ هيرانا جاروب الميلون جو خرزان ربي سمير أود باسي ما كدا هم شختا شاپرتت قد كريالو أو إيقارت شد برجانا مغبر بسيمة رابا لم بداية داخي آدية ماني اتلن أب موريز دال بكثاوة لقد ليدن انتي لهازريان لا بس ولا كثي وخامن دي
هرجان المغرب أخليتهم كتدخ واين خج كتر إن بيورخت إنترنت بيورخت كت خرزة إلى خايا أتخبايلة وهمون وقت كت ليس جديتون وبتقبليتون بوسامة من دني أرخت كت أتلنجو خرزة ومدري مدخران كاتوخون خرزة تجانات ورايا ماسيتون خزيتون لون جو پیج فیسبوک شما تجانات ورايا al channel يوتيوب تجانات ورايا al ويب سايت تجانات ورايا.com وهم هذا خرزة ديان بتكشي مصلية al يودا شابيرة جو أطرت أبهاتن نو هدرا لايف al إيكارت شل بني أمتن كت إينا جو أطرت أدية لمبداية ألماني سبرخ شل إينا تشوى ماني بتات جو خرزن هلا دية أنا لتلي خدامت آنوتا زامارة مغبة داويد سيمون زامارة بشمها أمتا آتوريتا أفت إلى جاترة أمريكا قبل خلبشينا جو خرز ديان بشل خبن ويكارن هكدون ميكرا داويد سيمون رابا بشينا أنا لم بشما يوخون بلاطنا تري همزوم تري بشمايا بسبب فيسبوك بتختلى وفايلتنا تتكالى هذه كليتة تخاول همزومي هلا فيسبوك دورون لا أختي بيشيتون جو خرزن بيداها أرخد كدفادو بخرزة لازم دوريتون لفيسبوك وتنيتها فايلة مخبركالة فايلة هي اوكي نقرا داود شينتي لو خنجو خرزة هجانا تورايا فيسبوك maybe this one نقرا داود تختن أخنون كاتو خن رابس باي بغزايبخ ورابس باي بشمايبخ أختي أنا لمضى إيمن إن همزومة خجا أنا كليا أنا هلا همزومة لمضى وخرت أبات تريجا أتكليت هنا همزومة نقرا داود لا خزيمون هتمندي وأنا عادية ليها زمان دانا يابون كاتوخون وإجارتوخون كأمتا آتوريتا وخدا أونيتا شابرتا خدا زمرتا شابرتا ديكالا باسيما كأمتا آتوريتا فقدم نقرا داود أنا بزمرنخ لا خامندي هذا شغلي زمرة أنا بزمرنخ زمرتها أختي بين مندي قامة يا برخن إيد هذا باروقا شيخة مارن إيش مشيخة هذا بريخة الكل أطراي الدنيا كل كريستيان الدنيا على يولو صالمتوتا وخدوياتي جبتواني شاري بخيل مريا ورابا بغداين إديو قد آخر زوخن من دي قامة يا آشورة جبار دي تنوادو شواقيتن قد أخرن أورخ جبتواته تكلو أطراي برخخ إيضاي وأخرن نهالتي والأخ يعني شواقا نيتن قد شريكخ كل أمتن يعني خادوت لقدي رابا قم شوقيتن أن أورخ جبتوان دناشي وبرخخ إيضاني ويو خلبا قاداني تينا سقيدة من دا مرة تيلي الشرية خيل مريا أي شيء تآزا وأتيا هويا منتينتا وصاخوتا صالمتوتا كل تيوة هاي تنبسيم رابا ورابا بغداين تنشروك أنا جدا خرزة بسيم رابا جا أخيتا أخينا بطلابد مني قد زمنا خارجات خابات خارج زمرخ
زمر خزمرتا قد يوخن أنا إن بقريتني زمرياتي أنا كلي مغبنو أنا لي مغبنو والو لي متنوالو يريشن بيه إن لي ريشن لي متنوالو مش من والو قناشة that's why كلنا شيء مغبيل وزمرياتي إنا أكلي خزمرتا رابي مغبيلة يعني أكدي زمرنا يعني يخزن خريشتا من شميانة unbelievable وأنا مخبلنا يا زمرتا خابيتها منه زمنا قد يوخن إكلي هي قد مغبيتنا زمرتا قمت متشخلنا سكيل دي إيكيله قدا دنيا ورمتا بلي براتانا جبسا قدا دنيا ورمتا بلي براتانا جبسرتا خميا نقول بيها منتا قد لا برخايون خورتا خميا نقول بيها منتا قد لا برخايون خورتا بايناك أي بايناك سما من لي بيبيا والناخ بايناخ أي بايناخ وردة جولي بيب زقر الناخ يخسرت خباخ يوني ويلي ميومت قاتاخ أنا غزيلي يخسرت خباخ يوني ويلي ميومت قاتاخ أنا غزيلي يا ماري الله منطيلي أرخى جولي بو مشريلي يا ماري الله منطيلي أرخى جولي بو مشريلي بايناخ أي بايناخ سما من لي بيبيا والنخ بايناخ أي بايناخ وردة جولي بزقر الناخ خيرت على مخبار برافو برافو باسي ما رابا متر دافد قال رابا خليا رابا باسي ما شرارة إيبت زمارة شمهت أمتا آتوريتا وخامن دن زمارة حاجة زمبخ ومري أختون إيتون زمارة كلاسيك زمارة كت مخبرتون باتت أمتا آتوريتا رابشنة وأتلي إيكار بس ترى كل مقبال وزمرتها وانا يطني مقبيله انا اي لاف يو مقبل ناخن كل اخر تقليدهم ودو لمسخ اودخ بوكار وتحكتا ديلانيكم سبب ودو نيكم الى من دي خينا اختي تمسيم رابع اخت مري من قمتا شوق لخ قد اخنا اورغ بتواند ناشي وبرخخلو ايضي اي جرتي لقدين هاوي تمسيم رابا يعني شو الجباره ويدتن هي قد تبقى اخو همزمه خرابه مديانه اديو يطن دانا كريته لا اختي برختت ايضي لقى كله وبخيلت اله خدويات شاري كله بتواند ناشي كله بخيل مريم هاوي تمسيم رابا وش مشينا كله اخن وشم شلما مكرا دافت رابا كربادانا بتفكخ اموخن جو خرزت هجانا تورايا وشم شلما خير انا هازرين مشينا راه مشينا على منو باسي مرابا على اموخن ثانك يو باسي مرابا ميقرا داويد ليضن دخ ميقر تجانا نينوس بمار لها موريس امان له رابي سمير موريس امان له ما تشوف
ان تبقى موريس ابن مرقلن الاسيا سمير بخلت على بيت باخلن ومبار ديجا خازق ان تري برسو بخين شمون زيتو ونينو سوشانان ماسخ بعد جابان قارخلن همادية بدار خشلة مقا موريس دال متخريم قام دانا خاطورا رابا كشيرا إلي رابا بلي خيلب قشيوتا يبالغ قشيوتا ويادت قاري وهمزم بتروي لعزة مدن خايا ومعروايا وأنا رابا بخلن بدخا برسو بجباري جو أمثن وأن تريش نخراي بيوايل رابا جو طور عودين جو داو ساما تعاطر دي لجو تركي ومن تاما براسة لخرزة تخد شمت إزلا تيبي ميقرا موريس رابا خادوتا جورتيلا تشركت عمان إديوم بس هدية دكتور سميري له مبيونه بلطنا أنا هدية إن صبرنا الله الرابا صباحي لا بخلط رابا دويلة لو خلطة هما لا هرولو خلاخة لي بايخت متعمم مخبص بخلطة العمار يبتاوي لدانا قدر نطلع برصوبة مخلوطو لرابا أسيا سمير جونا إلى خا أطوراي كشيرة من دقة مايا إلى أسيا عصوة يعني surgery doctor وهرب أيضانا إلى مالبانا يا بروفيسور يغدا من بتصوبة كاليفورنيا وأسيا سمير يدن من داند ليدخ واغدا دي برسوبايت بكثويات دي سبب إلى خانشا الرابا كشيرا ومغبانا دليشانا آطورايا ورابا لبلاغ بكشيروثة مطاورة ليشانا آطورايا يو حقلت جاني يو حقلت أسيوتا ورب أيضا تلخوبا رابقا يرتوثا آطورايثا وكت كثاوة لبراسة لرابا أونياتا دراوي ومن ذي الرابع باسيمة لسبب راوي إلى غدا يرتوثا آطوريثا اندي لم اماجنيان البايشن ليدخ بس هماشا كاثاوي دراوي زامار دراوي مزيدنا ونياثا من نتزاونا وقد لخمي من دانا ليش أقلق رابا من دانا وخون أسيا سمير رابا بشينتي لوخون وبايخ شامخ مودي بتبايوتون مقروتون قا برجالان خبي وبدا يوما جودا يوما بس رابا برشي كشيرة وميقرت جانا رابطنا من ناخن دزوت ولي ماري رزق ستازة برقلي من عمالة خمرانة بتخوالي قد أدنوا خمدت ايو سنيقة هلا هنا طينانة منتن مطيلي عالدانا مدي قماية بايند مبرخن ايدت كله بني أمتن ميلاد مولادة مارن بيشيت تريل بالإسري مختي طيتن أي شيء ولا رابع أصعى كل ناشي بكل أرخت قشقت بيو إن هو يا خلمانة إن هو يا منتيتا بخقلات خينة إن أنا إتلي خباعوتا طلا باعوياتي من ابن ملدية من دي قماي خامل قاناخل من داها كرهانة سريخة رابش ما ينقد ناشي ماري ليش أقلخ طعامة باكسين من سبب هدخل من دي ليلة دوس مرة رابا سريال أنا قبل كريهن هدية خالة خمت أنمراني ورابنا زودة من خشويتون تقيلة ومياتنا رابا من مياتنا فخامو قاماخن ببرشتا بارسل بيتا social distancing مختم رخو personal distancing ما بلختت تخفياتي and masks رابا أنا قيتلا ليلة سنقطة قد خضريتهم من دوكا لدوكا من سبب نقالة مرأة برايل بدا أرخاب بدا شوية وفاينالي قرق شقليتن طعامة بخشاون أنا إلي خامندي رابس بايقا خاماتة قان إلي باعوتا خاماتة باعوتا تتري طلابن ابني أمتي كل دو كتهاوي قتاول قد مسمي قانا منتيتا بارسوبيتا ديه كو خقلت هاوي إن هويا أسيوتا إن هويا مخروتا إن هويا سبرايوتا إن هويا كو خقلت هويا من سبب أخنا نكتخم طايل خدرها مدويخ قانا قناش التخياء بيلي قد أخنا إينا بنون الدا ملكوتا كشرتا اتأيوة مبوعة كل سبرايوتا بيلبانا بالدنيا قاعلا بتشنة إيمن تيت منتوية برسو بايت آتي منتوية قبل قامت ديوخ وقامل ديوخ لا أخشي قانوخ من هذا
أنا بخشاون رابع أنا قيت لقد كنت خامنن عاود أمدي تيلة بخيلة قد منت برسوبايت وآمن تيتا ديارة لبخيطرانا قاملت وقاشمت ملت بالأموات خينة ومن دي طلع ليه منشو اليارثوتا دياخن بريشا إيت سابريتا بريشا إيت لشانا ليه هم منيتو من أمرين قاتاخن أنا قبغدت قاصرايا ماني قريان ألب بيت إتوالي ترسرشن نبدانا مر هادخ لين قرية ولين خزية هيش من دي هل مطيلي خمشاشن بت عمري أجتولي البرسنشوا إنترنت ملبالي جاني وجاني دخارن دخ كتوين لا أختشي ملبالي جاني قارن كتوين إلا مجرب الخط متن أتواتت إلى مغزوي أسيوتا خبرانت أسيوتا خاتت ليلة بيشا بريسة أكتاوت أسيوتا خرايت إلى بيشا بريسة بلشان تقالنا إيو دور الترسة من هذا خليش هيش مندي آي خا مندي تري سفرايوتا مختني لأم يقرأ برشي سمير قد أنا مشوري لي كتاوة أنيات دراوي من أو إلى خا مبيون طيب على مودي بريلة رابي سمير بخشاون كس دكتور سمير باشا تجورتا رابا برشي هاود باسيما قدن خبران دهواناي وبريشايت أنا بقرر مهزرون خابو قارقة توخن بود فاكسين يان طعامة دماروتون له ورابا ولا خون خابونايا يان قدامت عنو تا رابا الصيثة هاوتن باسيما رابا وهدية بتآزخ على مدينة شيكاغو وتبقخ ميقرا باسيلي شومانوف ليادن عندي لم يقرا باسيلي منان خاتجانا ليتن أنا ليتن بسبارن الخابونايا من هيرانا كت آدية جاروب الميل جو خرزة أرخن يقيرن سبب ليبان داون دامت عنو ثم قم خازن برسو بدلا بالت بودا يعني خلطة مدري ما موريس جوربل وشما زماران نينوس أوشانا ولاتيلون جو خرزة اتلون شطرة آدية زولا قبلي إجارتا كت خا من أرخ إلى جو خرزة إنا لطلت للشمة هيرانا الليلة بداية معنيلة ما يخلى أرخن من بر هذا ما دخله أها أرخن إلى التشرة قبل أخلق شينا أرخن مغير ين أشيطها نكرتها رمي جونس ما يخلى رابط شينا رمي من بر هذا ما دخله أها أرخن إلى التشرة قبل أخلق شينا ما بيون لا شمايلن ميقرت رامينا بشينا تيلا نكرت رامينا فيسبوك دورة كت أويت أمان بسبب قالت ريجة نيتها وايلة هادي بغزاين كون ولا بغزاين لك ولا بشمال لك رابا بشينا تيلا بغزاين كون ايه رابا بشينا باسیم قمتن کلی بیان ایدت توربن توخون اوب ایدت کل آتورای کرشان دنیا برخانه اتیهی قد عشیتا بوشیتا سپارتو یعنی شیتا ترالپ اسری ویتلا خشیتا رابا چهتم قد کلنتن اوب بیاین شیرو دانا خدانا اکسپریانس خد انا اتفالی مرنا قد هیچ طرقا مال إيلان للابل لا رزايد عليها أنا خاجة تخمني خشتم وعمرت مدن خايجو سان فرانسيسكو رابي قاشا مري قد بيوين دوخانا خا بشكش عمره بيان إجازة الله من أخون رابي قاشا مري باقت مري
بداية قد ادون قربانة يباخن كابيلا أنا غزيت جوجلت أمريكاية خدنا مجمع كابيلون بالسكان السوري جابه إتا كنت خمنا بخاص سكان شاتك ما تخل باري إتا أي لبوش سانيتاري بوش سباي كم سنة أنا زوننا مجمع بالسكان قمرة رابي قاشة مري هي ما نوتر إيكلا مري لمبر ممو مارد مري اخنا بخا كاسا كلنتن بشتايخ سبب اتلن هيمانوتا العلاها اتلن هيمانوتا قد مارن هميشه بتجبرن كلنتن بخا كاسا بشتايخ جورا سورة خكمة من نزبالكت آبي مريه إنا هيج دانا ليخ شمية من هيج ناشقت آبي مريه من بارشتاتد دا قربانه إذا ترشلي بجاني قد بلكت هيمانوتي لا خاش خيرنت كما يرخم قمادي خا رابيقة شقريان جو ترلاك مدى أنا جو قم عمر تيفن قم رسخانة تيفن بشل اللن خزيخ قتلا خمود الله هم زماخن خشلي خزيلي قم مرسخانة متنا تري سندالية تري كرسية أغزي تيفل بماسك قالوا أنا تيلي لا ماسك مني بقر رومينا قم ماسك لتنجيتا مري كيلا هي معنوتو أتخقت ماريا على هيج خاطر بلي لابل لا رزايد مريد على بس إن أنا بتمرانا يو عاد بتمرد إلى رزايد على بس خوش أويا أجور قد على بويا عماسك لقدي بتبرقاني لا قديوخ من إن مرة دوقخ لبرقارن إتا إتلي هيوي قد شيتا ترال بإسرخا دويا خاشيتا قد كلنتن داوخ بوش خديه داوخ بوش سلامات وب هيويان أولماريا علاب دويا بوش خلنتا باسي مرابا جانا قد باسم ترابا مكر ترامينا باسم تدويلخ أمان متيلخ دانا وفيالن أها برسات شمخ لقالخ وبرخت منخ كأمتا آتورة ترابي سمير نسوخن من دي أمريكا بسيمة رابط يقول خن موديل أو خن بدا نسيانها دورة خن بيه بشرارة هاي معنوتا خا منديلا وخيوتا خامن دي خينا بغزايوخ متخرة أسيا سمير جونا قد آمر بقطالة لناشي سبب أي فيروس يان بكتيريا ليا ذي مهوي أي مناشي لهم منا وأي ملا لهم منا هاي معنوتا الخاجبة بس أني مري براسة نيكودك تتهاوي وأخنا جارج هابغ زهيرة يناوغ هشار وجوجخ بي مدعانوتا ديني ولا لالان أسيه سبب أول شو لا هني لمارني لقرون لغداده لا يرهقون من غداده خللون إذاته وخون رابا وأتخمدي إجا من هذا أخني لي أمرخ لا هاي مانوتي وإتلي هاي مانوتا إن إتلي هاي مانوتا ومرابنا جاني قمقدارا ديتا بت بلشالي وباربسالي يعني آلها وإلى لهونا قبرناشا وأهونا والد بايش مو بلخا مريم أيمانوت الخاجبة لا وأغدغ بغزايا خيوذة داخلة بجواجة الخاجبة خينا باسمتا رابا قضية مدعانوت المقر والأقاتا أسيما كروكا لك ترامينا أبوتا كثيرتا بد إلى رابشن بلاخا جو شولا أمتنايا وشوك من داها إلى أدية زمرتا وطولت لاخش مزمريات وبتشمخ لقالت رومينا رابا قربادانا مدري بتهابي زمريات خات إنادية لتلندانا وبيان لتحكتام لكارتا رامينا قالخ مش ميوبخ جو خرزتها جانا ثرايا وهمون بان قربادانا مدري بتشمخ ل إنادية ويت رابا باسمتا وشوك أخرف شينا من سبب أرخخينا أدية بتآتي جو خرزة إيكارن خوبن ووش بشلامة بس انترابا بشمشانة
مشان ليا دخن يقرأ فاسيلي تياليو خرزيان لا حاضري له أديا بسبارفان قد يطخ واسيلي أمان لا ومن بر هذا أن أرخخين يكير قد بدأتي جو خرزان خازن آتي قد هي وتتصمت كتباينا كترة وأن أرخذ قد رابط قادخ وخزخ والون هلا دي لامسلون خرزن أبي أمان جو خرزن و أديا صورة قد واسيلي شمانف بتهاوى أمان من بيت شيكاغو خا أبو درابة أمتنايا دخمر سمير ليبا يخ ما دخل أرخن من جم آتن سبب لك بداية خاطر جم ليبا بتاي لين لا هتخم بتلاقي لا لانهم تعلق خلال خزيانا الخزيانة هي وليا دندي لموريس دال مجارو بتابع منن يلا موريس ليلة أمان زيتو مخلطة موريس ليلة أمان لم بداية واسيلي أمان إليان لا أديا بسبارخ الهيرانا قد ميل أرخن مغبة بخشان بلشت آزخ الخدامان يختا شريتها لا بس ديام طيلة دانت يشقخ الخرزات زامارة أوجن بتسامو ليا دننتي أوجن بتسامو هلا ليلة أمان إنا أوجن بتجربخ أديا ما يخلق لم بداية موريس بشتابله موريس كثير يبقى لي ما بيونم جاروبنا بس لأنم صايا ليدن لنا مصايا هي دونا بشتابنا جاروبنا أديا أبقانا كابولا إيجارتا يا أبنين زمانني مسوشانا كثير وعليه ميقرا شمون زيت كثير وعليه ليدن مت قطرة لقمودي قطرة برايا أني تريشابات أخنم أمزمخ أمودال و جربنا برنامج فتحيل وتست فيديوخ و من دي سباي إيفا وأدي لم بداية كاموت خوايلة إيمان واينا فرز خايم بخشابن شدانا أتخا كتر واينا وأرخن رابنا أخلطن لن ترجانا المغبة رابط قادخ زمارة نينو سوشانا مارا جورب لي رابي جاي ولا ما صلة لا بدراسة خالت على خاجة خيت بدأ خد بقتا ديلا نايتا من زمارة نينوس لا رابا مفشمان كله وداخل زمارة مخبأ أوجين على ليلتيا اتلن خا أرخا إنا مدر هيرانا الليلة بداية مانيلة قبل بشينا أرخا المغبة مانيلة رابا صباي هذه قبل بشينا لا بدا زمارة مغبة اتمشى أتوريتا نقرأ أوجن بتسامو مادلين زمارة مشمها رابا بشينا زمارة مغبة أوجين بشينا ثيلوفون باسيمة خوني باسيمة رابا أختون دا دمجت قد أخو قروخوني قارتي في متوية باسيمة رابا لتمجت باسيمة عزيزة كتيلو لن بسبارة أتخجل جاءت تفجو خرزة وهيرانا المارخة أرخى أطلقهم لن بدايا ماني لدول ما ينجو خرزة باسيمة رابا إيه أنا تخمن إنه وقت مخاستي كانت خمرة هنا تشاي بشتاين دولا بزيت نانينو لكم تيجم كلا أدينية رابص بايا أنا شاطر الخمرة بخبر نانيلو بريخة يدوخن ريشي توخن عزيزة باسيمة بيدا وخم بريخة خنا بخشون علي بشمايل خمسطاي علي بتايل
رابس باي خشون بنا يوم تنكو لا يديل زمرا مخبا ولا سنقطة دياوخ مدعانوتا إجا مؤتلاقون تمرتون متأجرت تلاقون ما قروتهم بقى جو داخل زبقى يوما ميقراوجن هي من خنيطة أو أملوات إلى بوش قيلة شو بأدو يوم جداها تيو لا أختي جو أم تآطوريتا إلى مسألة كورونا وكوفيد 19 إنا بطلابن صلمتو تقبنين ملاتي إيشتينا بخايا وطلابن قد جلد عشيتا بيدن ميمري يمانو صاوانة جلد برقي وشريخة شيتا خدتا منتيتا ورمراما وخادوتا وقاومتا آتوريتا إيشتينا بخايا دي لنا جدا نطرواتتينا بوش أمرخ سنيق الدا مندي الدا اشتغلت خا هيوي خا نابس خا من دن مرة ومن دن مديانة لاش شابيرتينا برا يوم تعطوريت على مجد بس مرابا اوجن طلبخ منوخ بداها كالو رابا شابيرا رابا خليا ما شبرنت لأها فرزان آب بوش شابيرا وشل فرجانا وشل بنا أمتن قبل بوسامة بغدا زمرتت تفريشو بتقودو زمرتها وإشارة فرجانا هي جانا أنا خنا جيتاري أمي لا إيتا خزن دانا كما إتلي وكما مودي تتم بيايا أنا العيني أشوف شارنا خرزة بخاز مرتقت بيشتوى هلبت ملخمتي لبيات سورين ألكسندر عزيزي خموسي قرارابا ضيا جوم تاطوريتا بريشا وخبراني بيشوشتو بيات يخنه النارو سواد خماريله خبرتي تواشدر تقبل ورابق ديلي آتي بديار طالي له مني تشميلي نتنمبر دبراشتا ندري مريش وخيلي لما صت مشيات لي مشورة يا أنا ضيلي بس أنا بلا بدراشي بس خينا يبرتام شجو تبخو بنتلاخ مريفتا يباتا حرك السارخيا قو طالب مياتا تشارخو بمريشا مطلت تصارخاتا حرك السارخيا قو طالب مياتا تشارخو بمريشا مطلت تصارخاتا خب ابوش خيلاني لي من يوم النخش متاناخ قامونا جوزي جاني وباطا جوزي جاناخ شديون تيرس جر من دنيا مودي بقاناخ شو قالت قو خراب قصر شابير بانا بس نطلب دراشم بس خينا يبرتا شجو تبخو بنتلاخ مريفتا جباتا هارم كسر خيب قو طالب مياتا تاشرخو بمريشا مطلت تصارخاتا هارم كسر خيب قو طالب مياتا تاشرخو بمريشا مطلت تصارخاتا تيلي وانت خمنياتي دو يوم تخزيلي انا عيناتي امان خبولت لتياما مغدوخي زد ياما بربولي ونهاويلي من دوخو بوسما ايلا براتا ايلا ادباين ايلا قلطلي منو خيومة خزيالي موت براتيلا
طلق خيالي منه سبيت برادد بيتلا مجي خاطرتا تمملا خدوتا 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 شطر نواهي البيت طلبي لا لجلتا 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 أيلا أيلا أبراتا أيلا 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 إدباين أيلا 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 أبراتا أمان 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 خيط ما جاه خيط ما جاه برافو زمارة مري مشمها إيضا ريشيتا هتخز مرياتي شوق أيام إن هلبت أخنا لقد من شخلو مويتاني دردن وخشن دردن رابنا دردن رابنا إنا مريقاتهن أي خنا مويد قدني معتي لإيدا وأي أختي مخوبن خزمر تخيتو الزمرن قد يوخن إن إيتن برست يوا حمد الاسمراتين ومن كم سبب دانا بينا جانا فقدون ومن كم سبب دانا ليلة مليانتا قد أن أرخخين بحاث دخول باسي مرابا الله عيني أوكي هاوي بريخة يدوخن ريشي كلوخن باسي مرابا بوش مشينا باسمة زمارة المغبة باسمة الله عيني بوش مشينا باسمة آلها منه ميقرا أوجن بشاية وهتخز مر وخامانا توشت خمرة دخبلطا وزمرته بس ما جانا وخن شان ليش فرجانا المغبة عادية قبل خلبشينا جو خرزة هجانا آطورايا زمرتا مغبتا قالوا خليا وباسيمة غزايتون زمارن دونا بارودا لبيتاينا مكرتا هيلين سان فينسنت ورابا بغدايوخ مكرتا هيلين رابا بشينا جو خرزت هجانا آطورايا إدوخو نافو بريخا ورابا بغدايوخ قد أماميتون سلام عليكم يا قرطة جانا سلام عليكم يا سمير رابا بغداين بغدايوخو نيفان وقاعدين رابا باسيمة شياتوخون قاتي خائقارا متسندورا رابا خبيتن بشاركتو جدا خرزة يدوخون لا مرة رابا طلوشتون وهذا الزمن تبطانا من كله أن هيرانوخن من الإنجنيور من الخيني شو تتحطى من نوخن طلوشة بشنلا أختون عزامة بجراشوتون من كل الدنيا قديا خبرة يعرفون رابا يعني تقرانا شو إذا كلهم باروخون وإذا كل بقرجانا مغبة إذا ملكان كل مربوطة يارباقون جيات الدنيا هيري بانا شيتا حتى وشيتا ويا سبب أشيتا جابوخ با صوانتا شيتا با هيري بان خنا مرة بطارق بتعزي وأمسخ خزخ أودالة يعني أنا مارن أشيتا على هلا جريك تعتبر الخشبوين تشنن اللي قبل خلا بسم طرابة ميقرته هيلين بشرارة إقارة لجورة شركتخ عمان ورابا بتخادغ ماشي ميطلن خازن موبايت أمرت ريونيات زمرت إذا بالزمران قد إذا ربي كل خفري قالي بتايبه أنا لم بغزاي وخون
هي ما كرتها هيلن قالت بتايل بشوية كاتر حتى تشلوهم هذا شيء ونيار زمرنا حتى دانا فيلا خدمة فولكلور أختي قبوتيدا بسمارم خاتوهم أقدر ما كرتها هيلن ليلة رشتورة تلقخبارا صاصد ليلة ياري خارا كنا بطلعت من جارد بطلعت رختاري سابي تنقو صريات كنا بطلعت من جارد بطلعت رختاري سابي تنقو صريات ما شابير لعرم شبريخة من يما بيلي شمشيخة إيداتو ملينا من بركات بدياب القاتم خيخاتي بدياب القاتم خيخاتي هيت ما كرتها هيلن باسم ترابة أي كريتا فإذا برختا باسم كم كرتها هيلن كار خرابة باسيمة أبنت بيان لتفكيات أماخ إنا رابا بتخادخ مدري أويد جو خرزت هجانا آطورايا مدري هذه لنتفكيات الشابيرة وكالخ باسيمة مشمخل أو فرجانا المغبة وهي كار لكاتهن كت اتفالخ دانا كت أويدفع أمان جو خرزان باسمتا أبيتونك رابا باسيمة تخدوي تابشة كان جو خرزوخون يدوخون لامري دانوخون اختلافنا من دي مرتخيطة بصورة ما كرتها هيلن بخشارن هالآت أو أرخمخينا ماسيات خازمرتها زمرت لنخا أونيتا من زمرتها خيتا إن لا هو يزهمت أنا اسمها غبن مريعة الفولكلور وغايتون اسمها باتش وغا تخمنك زمران نوفون هاتفت نتا براتد خمون صيلة شاقيانا تالموفي دوقات مياميا شميتو مليال مهن غيشن يالد ما تام دار دونجغيشن وصلاين عرب بيضاسن جارولانه خود إيلانن من يمين بردن جم سودانن برد اسمو فرام وشوفن فمغلونا هريش مكشوفن برد اسمو فرام وشوفن فمغلونا هريش مكشوفن انتي لدانا تلون يالي ديلو خاطا رابا خيلاني اجبد الجندي لا مكرماني يتر بابو اخنو ينو تفاشا بتازيك ولي منو يتر بابو اخنو ينو تفاشا بتازيك ولي منو ردد خموس ليلة شاقيانا الموفي دوقات مياميا شميكو مليا المهن غيشن يالد معتا من دار دونش غيشن خدنا دقاني تعالى حربين لاحم في هنزيمة وغماغ رماماغ من نارا أرزقاغ لحو يميل مغصورا برد اسمو فرام وشوفن فمغلونا هريش مكشوفن برد اسمو فرام وشوفن فمغلونا هريش مكشوفن ريش مكشوفن أيضا في قاروخون أبي رابا عزيمة ديري بان قاشي رابا شابرتا أبي لوخون كلوخون وكل
نملة جو دنيا خزف ندري أموي دال آغا خزف لوخن وخادف بيوخن باسم ترابة قد قال بسيمة وهنيئة مشان على منخ أديم يقرت جانا ماني إتلان هازر قد آور من قم ياوغ مدعان أدينا جارو بواخ قبلخ لمكرا واسيلي شومانوف وجارو بواخ قبلخ لمكرا يوسف بتكوليا ولم بداية ماني من بدآتي أرخان شورينا تشبه بيتايا جو خرزة لم بداية آمودي له من هذا بتسبر بدمدعان وتاهل تخازخ عادي دونا بتسابنا فردانا المغبة بخلتهم لي ان بغزايتهم كت انا باين خامديخينا بعدا بسبب اتلي يبل توشكلتها من ارخان ومن هايرانا اتخرزت اوديو وبأموخن ايفان وبأمي ايفان بطلب المخلطة من شلخة منوخن وعادي دونا بتسابنا وجاروبنا فتخيلة وإيد كترة دول النكرة باسيلي للمصايا باتخلة إنا جربخ ما يخلون أرخان جو خرزة أدية رابي سمير لم بداية مو أودخ كتلامس كدخلون فرجانا آزخ الخدامة يخفى شريتا ين اتلوخ مشوختا أنا مشوختا اتلي بس مو بعد قارن مشوختا ين مجربخ أو أرخى خينة آتي موت مارا مشوختا أرخى خينة هل آتي باكت خامشوختا ثانية وإيقار فرجانا وإيقار ماني آتي بتما يخلجو كرزة باكت رابي سامي يا خبيوي بتقارن أخون غدام شوختا تخد كونايا براتة آثور أيام شوختا إيقارة إلاقة نقوى آثوريتا وغدا نقوى طورايتها البدي لبي مجوبي الله ومشوختا بشتوا برستا جو مغالتا تهرجي أكاديمية يا طوراي شتا تري 2008 مغدميران براتة طاطور باثا بشمشا منشقتا وكوسا صوصيثا جديلة عينا من جوند ليليا كومين وكخيلة بميلة سموقر شيمل سبواثا بطلولة درمشة الليلة شبرة شميرة معشطر يوكيانا ودمة جويلة برسمت على سبواثا دميثة السهرة بدراية وصاصانة وصورت باثا سقيلة بصخة كيانايا كل إيمان قرية بي خبيوي آشورايا لبي جو صدري باشر بدمية بندا بالهاية اخوردة بين دبيبلي جو جنثة خابر سقرته اشتيثة من 100 صلولة ادمطرد نيسان تللته خقرة وشبرت بتنهر دمن عبرت آطر جولتا بريثيلة من آواه يبيت آلاها خشلته يمة خمثة وهونا همزمة كمال الشانة رنيا شقلتا مكثاوي دآوى هاتا ملبانة شبي رينا دوبارة برت أكاري وجنانة وقنيثا من بات دراشة مردوثا عميو البانة من لبة آثر بريثة ومن علعب دبنا اللبي خاوى شو تبت دروخي وعشتر آلهت تخبي من قنك ما قلبت شنة تشيثيوة بعمق عبي كد عيني مبلون العينا غد برقى قتل ابي بخلمد لليا خزيالي بدمية ديونا مكيختا براخا جرقيعة خبي غدي ثيوة وليوة كشختا إز جدد خبا مدعي قا خابو ريثي دبرختا دلبي من عبي جنولا ورغشي ويصري لكرختا إز جدد خبا مدعي قا خابو ريثي برختا دلبي من عبي جنولا ورغشي ويصري لكرختا وهاوتون ربا باسيمة
ليدندية أن خامن أرخن إتيالي يلا أتلان أرخا وبعد رابا باسيما كده هم شخت رابا شابرتا عادية أمان إيلة مدرا يوسف بتقوليا دا خا كشيرة ورابا أمتنايا وقبل خلبشينا مدرا يوسف رابا بشينا بني ماتي سلام عليكم. رابا بشينا سلام أتورايا أموخون ميوكرتا جانا وميوكرا سمير خدو ترابا جورتلا إيدوخون أبي بريخة تري مغبة كد بلخانتهم برابا كشيوتا كمنطقة سبرايوتا ومانوتا آتوريتا الشلخاناتا وأينا آتوريتا باسيم رابا أختم باسيم رابا يقرأ يوسف نقرأ يوسف اتوجد رابا بغدايفخ كد أدو أمان إيفت وأنا مري بنيماتي أدية أرجانا تاني أمو مارلا أخنان أمو نقرأ يوسف كأودال همسك دارك سلامة بنيماتي بسبب أصل دي ثابت سادي سويتنا من جيتابا ترمشنا من كم عادية إنا مدري أنا وميكرا يوسف إذا بنيمات جيتابا وكويدالش تانغ بنيماتي عادية لا شكلا من دانوخن ميكرا يوسف يدوخنا ببريخا وفقدون أهدانا ديوخن لا إجرتوخن كأمتاثوريتا تناند من تبن كخبوخون باسيم رابا أنا باروخ بن إيدت مولادة باروكن ماراني شمشيخ اللوخون مغب سوجيل أمتناية وشلخا آتورايا وشلمخا مشيخايت اتلهيمانوتا بباروكن ورابية خبة أنا بتري بسل بياين و همزمتي متن والا إقامتا هيمانوتا آتوريتا المارن كديا ليلة خامندي خاتا أخ آتوراي من سبابة مارن جانو بالدور من كم جانو مير لنواي مخيل طوسة هيمانوت وإذا مشيختي له ومن يموي له قاتن إيوا من كم دانا أخننه من نخبة بدور الدور التيتو ومارن بتيتو كديا ملب لخيروتا وآخيروتا أديو إلي بديلدة خيروتا ليلة أختي بديلدة مارن خيروتا بدي منايت كد مارن لاخش قصابنت إيوا ملكة برونت الله إنا لاخش لجو أمران رابا جورة جو هش لجورة إنا جو باجة من يمويلة قد ما لبلن خيروتات لا وخصير بخلوات لا وخصير اختي أوخ كأمتن وكناشيتها بالخانة إيوا إدرسد من مارن لي بالن آون كمال بلن خيروتا وادو أنا بياين تانن أخ آتورايت أديو قد هم من وقت بمارن جانن أدخل خير من شلخة شطنايوتا جبة شتاسة من بولاغة أوخ بنون وبناتت مارن داخيت كمال بلن خيروتا خي خير بلخ خير وآوخ ماريو ترانك برناشوتا ومن دي خينت بياين وطانم والي رابا جديمة لن بيا رابا مريخنا سبب بدايفن اتلوخن رابا سوجوي لكت آتي وبرخيل آها إيدا داخيت أخلان اتلن چلن جداها يوما چسكلخ إلانا وآها إلانا داخيت مري كديا آتوراي ليل خاتا من سبابت أخنن وياني لإلانة خيه
إلانة خيّة وإلانة خيوتة هر آهلكت أخنا جبتفاتا متويو باخ وكل الدنيا آمن دي متويو لا إلى خامرة جاروتا بيشا من أمتاطورتك كل داها الدنيا اتلرابا نشنك او من دي كاما يا إلى درغت قد اتن بغزايا باخ قد خد إلانا إلى بيتيا ونخاني خبسياكل أولول إلى إيمانايت قد أخنا كلن أخبرناشا اتلن درغت قد هل بسياكنا أولول داخي جو إيتا قدشتا آتوريتا اتن درغت كانوتا قد يوبديكن لقارو يلي شماش اللي خرطة بسياكن درغخينا إلى كاش لنبدا أرچندياكو وخور آبسكو فإيتا خرطة آبسكو المطران وباتريرك الدو أولو ليلة إلى إن درغت قد إتلن إن جشكخ الإيلان تخيي هر إينا إن درغت قد بسياكنا إن مديانة أخنا بتلايفخ الإيلانا لنا أخسي كسكلة وكشبرة إنا إن شلانة إن طوات إن برشات إن مديانة أخنا كبليفخ جمت خدشيتا بتلايفخ الدا إيلانا ومن تبطانوخ من بريانا ومن باروكا قد يوبتن شولا فيدوخ أبا فيدوخ إلى نشانكت السلامات ويتتكتوسا إديالا أن باتت يوبيلوغ جداشيتا كل أن انسكلت قد إتلان بتلاية بخ الإلانا ومغزوية بخ ومنتا بطانة بخ من مريا قد أبد باسيمة كل أن الطنيات الدا إلانا أشيتا يوبيت فكديا أدية تليتلا الديا بلخ شيتت بتايلا مو تالخ الدا إلانا مو مغزي بس كل متخداها شيتا جرت بلخخ إن بلخطاوة كأمتن جو أمتا جو ناشويتا جو هيمانوتا جو بيتفاتن أم خراواتن أم كله قد آويلا انت تالخلن الداها إلانت خيه قد مغزيخ ومن تطينخ من باروكا قد يوفنيبت امسيتت وديو آويلا انطنيات تال الداها إلانا وآوخ التت خكرة ورمرامت شموخ قديشة أبيتم باسيابا رابا شابيرا خورزة بمتا منوخون الرابا خدو تجورتو وزخوال رابيان مغبا أوديشو ملكو خاتن ميوكرتا سوزان وهر هذا كل سجلت قتيل وبريشايد رابغديلي بإجارة ميوكرتا مريم وأديل داخل مغزيل كما اتلوخن خبكت بلخيت من شلخا يدا أخينا إلى أنا همون بن الدا إلى نتخيل كدن ساكولتون همون بن راب السكل شابير متتون وأبيتون باسيمة من تبن خجاه خيتا مريا بارخ شلخا بيتا آيا مريا يبلوخن معليلون سلاتوخن باسملون كل شرهانه وماليلون كل باسوريات اتنجو خيوت كلن خادم اويدال جداشيتا برختت تري الف اسريخا دخيج تاني خيل جداشيتا شيتت اسريخا خا اسريخا بتبلطخ باسيمه وبوشمشينا باسيما رابا مكرا يوسف باسيما رابا رابي سمير كالا يقرأ يوسف رابا باسيما قد أن خبرانة أنهم تمانة باسيما سقيلة وعلىها ناطر عم بيتو توخن نكرا يوسف إيدو خنا ببريخة وشوكا خلوخشينا وباسيما رابا كتشول مندين رابي سمير أمان إلى أركان كتبيتها يلي منبار نكرا يوسف وبخشاون آد خادو تاقور تابت مادوت لسارغون
فرجانا مغب وقبلت لبشينا جفورزان ايه بس ان لا خازن لمشارنا مزومه يقرا سرقون ارخان بثايا الى يودعايا مهيرة وكشيرة يقرا سريون وردة من أثرة أستراليا مدينة ويلينغتون. هذه كسليهن إلى يوم خوشيبة قدمتا ربي سمير أطرت نيوزيلاند لا أستراليا أطرت بخلتها نيوزيلاند لا أستراليا ويلينغتون أثرت نيوزيلاند بخلتي رادة خلا ويقرأ سريون إلى خايو دعايا مهيرة جود برناشة دي لموسيقى القالة نينوي يقرأ سريون مقروة اللي بديادة لو درغة الله يدلي شانا دي لمطيا اللي يقرأ سريون وبغزايخ كترابة مجوخة لجانة وملوبة لجانة قد مقرونة طبة وشركة خرزة بخا ليشانا دخيا وخال ليشانا بسيمة قبني أمتن وديوم يوم بأرخت إنترنت قالت نينوي ليلة بياشا هر يوم ديتت ولنغتون يعني أطراد نيوزيلاند بل براسلة جو كل دنيا وكو دكتت إث أطوراي وكلان بشماية وبغزاية وخ لن طبب أرخت فيسبوك ميقرأ سريون باقدون قبل لبشينا نقرأ سرقون رابا بشينا يقرأ سريون رابا بشينا بسينا رابا لوا من جلدة ويدا خغدات بقتا أم يقرأ سريون وبشتلا برستال بتعلبات هجانا ثرايا مدرئي قارة لقاتا وخادوثة ديوم شروكتون عمان وليبا انشقنا رابا من دانا بقدون موبايوتون أمروتون متأجرتا بايوتون ما مطيوتون يودا خرزان ديوم بسيما رابا ربي سمير شلاما بيبا ويقارا يتيرا ديوخ ميقرا ربي سمير وقا ميقرتا جانا وهرادقا كل جشقان مخبقة كل بني أمتي خبيوة يعني مقشوق لالدا خرزة شابيرة ببراسل بأرخت هجانا تورايا الأربع بنيات التاول شريرائيث إلى إقارة جورا قادي بهواين عماخن قاجاه تريانيثة على هذا ششتة خليثة ششتة مهجانا آتورايا وبما روين قد ياخن ميقرا سمير وميقرا تجانا وقا كل جشقان المخبه عيدت مولادة مارن إيشو عمشيخة هاو بريخة قا كل أخن ومشادور روين هلبت بارخياته وهنا يشابيرة بد يلدت مارن وريشت شيتا مارنيتا خطة تريلبو إسري وخا هيوخ شيتا تريلبو إسري وخا تويا شيتا هيوي شيتا مليانتا مليثة من خاذوثة مليثة من منتيتا قال كل بني عمن وبهيوخ جو شيتا خطة مشارخ خوتامة داها كرهانة بعوارخ جاوب بقائم أو إلى كرهانة كورونا فيروس ودارخ الخيوثا عياذيتا خاجاه خيتا هلبت بدراين خشلامة مليا من خبة ومليا من إقارة كلها خن من ذيتا شابرتا من ذيتا قنتة ويلينغتون عاد إلى أرشخيتة نيوزيلاند كدانا لخا كسلن إلى قرب صاد أسرة قدمتا من يوم خشيبة هلبت يدن الأثروات خينة سامي جور أثروات خينة هل هدي إلى يوم شبثة إنا بمارن قا كلها خن إقاري جورلت خجا خيتا بيواين عماخو خبي وإقاري قا كلها خن وقا كلها برصوبة أني من قام دانا هويل عماخن جدا خرزة شابيرة مقروتنا أرخت هذه ششتا إقارة لجورا تهاوين عماخن خجا خيتا عم برصوبة خينة وبطلاب مريا دياول قد ياخن منتيتا دياول قد ياخن خلمانا قد هويتن أميناية قم مقروتة الداها يداعا وقم مقروتة دنة خرزة شابيرة أرخت مهجيانا آتورايا سبب يدعى آتورايا إتلي خذا مثل عبدانوثا ين تأثير ين إفكت رابا قرتا جو خيوثا شوتا بيتا قد هاويلا للشانة خيلانا قد ماسخ مخامخ للشانا قد ماسخ مخامخ هيايوثا قد ماسخ مخامخ
عيادة ديا والد يذاع بالخ ويذاع بلخي بكشيروثا فمقروت خرزة اتلون يترانا قبني عمن لشانن إلى إيثوثن كل دنا ميرن آها مملة لشانن إلى إيثوثن والد خامخ لشانن خادرغ علاية والد مناسخ ينجربخ تلاب خشخاثة تلشانن أمينائيث قد ماسخ بالخخلون جو همزمتن عياديتا يوم إيث وقد فرقخ من خبر نخراية شقيلة وخ ومبلوخة وخ جو لشانن البطرابي من دي خراية إتلي ليذن دانا يذن مثخمتا لإنا مخوبنت يونا خون خشو كانت إذا عيد إلى خذم شخت كريثة إن إتلا خون دانا هاك تردم بسيمة رابع هلبت هذا مشخت إلى خشوكانا قد ياخن قبرصوباخن خلية وهرادخ كل ابني عمن وإلى بوت خياذة من سبب خياذة إلى خشوكانت بوش سنيقة وخلة إدي يوما قد ما تخلة شمت مشخت إلى سنيقة وخل خياذة تكلت ديري أن يوماني خايب أثرا وبالخزماني علي مخوى وملي خلماني ملي مناشي أن أمراني أمتن مليثة ومن خبة كلا خائذة كلا خذائذة وخالبة لي بارش والن ولي بارش بيلن كربة ولا شوت آسي وأبلا جبة كالي خبن ايكا خشلي داخي زونا قام بارشلي لبن مخنانا قريلي قري وقشلي خسامة جاون مشنت رعشلي لا لمنتخ لا خوياذا بنورة جانن باوخ قياذا شن عوارة رهاطة بياذا عمي خينة قاتن قماذا لا لمنتخ لا خوياذا لا لمنتخ لا خوياذا وهو يتن بسيمة رابا بسيمة رابا نكرا سرقون إدو خناف بريخا وشلامان خوبان ويكاران كتشول فرجانان وكتشول ابني أمتان كت إلى نيوزيلاند واتلي كارا بسيمة رابا وقدام شخص قلتها بسيمة رابا وخجا ختا بمارن قد ياخن إذا خن هاو بريخا ورشيتا ختا رشيتا خاثة مليا من بركاثة وشيتا ختا مليثة من تيتا وخاذوثا كلها خن ورابخ ذلي تولي عما خن خجا ختا على هذا شش تخليتا بسيمة رابا وراخ نطلاب وخاذا بسيمة ألهم نخون رابي سامير هدية هدية بخشاون المدرب خادتها جوتها بتقبل كدشينا جو خورزان بروفيسور نيكولاس الرابع بخادوثا مالبانا نيكولاس الجيلو شخت على المدخورة قد يقرأ نيكولاس رابع منا خنيا ديله كوار خكمنا شليا ديله قد سهدوثا الدكتور مالبانوثا وما سخت أمرخ قد نيكولاس إلى خامن دن برصوبة باصورة بريا إلى جو أطرد جالوثا وتوالي هذا خبا قليشانا قد تمم لقريانة ودلبوصايا جو بتصوبة جو خقلد ليشانا وجو تروي أن ليشانة تلتري ليشانة خني ومتاطوريتا أو ليشانة إيلة ليشانة إيتا تقاري ليشانة سوريايا كلاسيكايا وتلن ليشانة أطوراي دراية همزة مخلة وبنتري ليشانة وبنادن هلبت يد ليشانة عرباية وليشانة تركية إنما بوصايد يقرأ نيكولاس بيشا الليشانة نغدن مارا وجو بالخانة أو بوصايا خيشة للأغدانة أرمي أطرت آثر أغدانة أرمي
وتاما وإذا صايع الكثيوياثات إثوى الصريطات على كيبت قوراتا ودو كان خينا بريشة وترميث ديت مالبانوثا إيوا على تشعيثا شوتا بوثا ومردوثا آثورايثا متارج مخلاليدن انديلة ترجان مطريسا رابا خادوثا يورتا أنا تبيقونج ما جاي يقرأ نيكولاس وإلها خورة شعريرة وربط لي قارقة آثوراي كشيرة إليه وبلاخيل بقشيوثا كودو كتاويات إثخو باطي آثوراي نيكولاس إلى خامنا من أدخا إقارة يورا إلى قاتنا ديو تباقى بيه وديو بخايل بلاخيل جو بتصوبة جو اسطنبول بسادية إلى جو قليمة آثوراي دي لتيبنت يوم ديتاد مارتين شانت لوخون مالبانا فقدون شانا بيوخن ميقرا سمير وميقرتها جانا اتليقارا رابا قورا قطاونا موخن أذيو بداها رمشا قد برخن إيدت كل ابن أمتان كل بنيات الدنيا قد بخاينا دزوتا أها إقارة متتن لاخشي اللي إنا الرابا برسو بخينة دزوتا إلى خامندي معجبانا قد أن إصرا شنة هجانا آثورايا بلاخلة وهالأدية قد جمويتون بنونة أمتان وأربابنيات الدنيا إيكت بخاينا بداها مصعد يداعى قد جو إنترنت ببراسوتون ويوتيوب وفيسبوك دزوتا إلى خامندي مرمانة ريشة وأخت إديو غزيلا قداها خرزة قد كبشتون زمارة وأمانة وموسيقورة وصفرة وصايومة وماخورة وأكاديمية وبوليتيقاية وناشة بريشة من كل جغلة ماسخ أمرخ ادها أمتا قد بخاينا جو ألما يودا عايزة يقرأ سرقن زي خايودا عاية رابدية من عطرة نيوزيلاند وبدزوتا بين مقرون شلامي وإيقاري قا كل ابن أمتن إيكت بخاينا أختمري من عطرة أوهاتة من عطرة بتنهرن من ديتة ماردين قتيل جلبت بتنهرن بالناروات الدقلة بفرات وإلى خمديتا وخا قنطرن رابع أنقايا رابع أتقتا ابن أمتن ها من دانت ملكة آتوراي وهالأدية إديو هالبت فخليتن لي خدشة الأخ هدية صاد ترسري لبر صاد ترسري لبلقت ليلة وإديو خدريا كشخلن أختمري قالوا قبلكت إديو خدشة مقمضان وهم زملن مري قاتل قد خيش إخوة المتواتد هلمون وجيرامون وشيبا رزانك وبنيتة قربة بنيتة هكاري جوخا دكتور جوخا محافظة يعني خا بروفنس يمري لشرناك خيش إخوتاما بتباقى بأمرانة وأن اتقد بنيومتن قد هالأدية بياشا نطاما دزوتا أعشيتا لاويلا خشيتا رابا سباي من سبب بنيومت ديان لم تصل غازي واتي خزي أوضالة بسبب دعاها كرهانة أها مرت كورونا قطويلة خيلت أعشيتا لفو إسروخا هويا خشيتا بصباي هويا خشبارنتا ماصي بن أمت الديان بش آزي وآتي أم أوضالة لهويا لازم قد بأرخة إنترنت أخشي ضالة يم بدن بهاد خمسة ورابا بتخادم خزم بن أمت الديان لخا ودن دوكانة ونظرت مغدرون ومغزنون فريشة قد تنصورة بتشعيط أمتان وأن دوكان أوهات كلهم خينا جوا جو بدن بنيات قدينا جو تايمنا مدن خايط أطر تركيا. باسمة ربا عزيزة باسمة مثلا إيكارا ربا خديلان كدويلوخ أمان وبكسلان إلى ستتري سر بليلة دان ديوخون دان ديان خادان الله و أفت ربا باسمة كتشول خوبو كتشول أودياتو كتشول شولان شابيرت كتبي ديبت وخد خشن كت إيبت أمان ورابط فتيات اتلن أمو ورابا خورز شابير
وهمون فان مدربة آويلان وهمون فان شل برجانان آدي كوبلون بوسامة من داها دني خبران تكتميرينو اتلي كارا رابي سمير بسيمة رابا عزيزة بسيمة رابا ملبانة عزيزة ورابا بغداي بخلني كشر واتا وبطلابخ قاتا خون هماشا منتيثا يودن كشر واتا بلاغو تجودن خوب حطي بيواو دوتون اوتون رابا بسيمة بسيمة من دي خرايا بوينتانا يقرتها جانا مرتت وقادي قد انزهمت له يا أخا كاسة خمرة مينوا قد مرمنوا لإقارة بن أمتن قاشيت إلى بيتايا قاشيت تريل كو إسري هلبت إسري خافة خلطة هلبت لخا ماردين رابا مشهور إلى ضيتيلا بخمرة سوريايا لخا إلى من دم قرونة هل أدي فالوت أنا خمرة هنا خمرة لتلي شايتلي وبلها قمال ضدي أطغى هذه خدشة براون وباشي أني أرخم جانا متى جبريل خرزة بخشاون أختي خيل على دختوري شيت تران فسروخا هويا خاشيتة قيامة وريشتا بني أمتن بس أخينا هاوغ دميخة وطلية قارك ريشخ كل خمنا نتلخا واجبوتا قاداها أمتا قد فلخخ ومدري هاوتن بسيمة رابا قد أن أصراشني خرزوخن أخ زنجر زردة أختي أمري أخشي شلت الداو بتلايتن بغدالة كل ابن أمتن بكل تيول وهم شاوتن جمانتيت وشو شابا بسيمة رابا وتلي صورة بت معنيتيخ كمت إتلان جوري كشيرة من قوات أخون بسيمة رابا هاوتن بسيمة ميقرت جانادية ليدن داخل زبجواجة ربا مبشمنتلا قد ليلة أمان ميقرا جونسون بابلا مخيانة ساكسافون رابري شاية وكيشلدية وبجو أمتا آتوريتا وبجب امباتفينة جب أقربات بريشة ولم بداية بلشت اتل كترة بإنترنت ينمودي لاديلي ليلة أمان إنا اتلان فيديو
خاطر جانا دي ميقرا جونسون كتو لقد بسبارة إلى اللينك بايش مشودرا نكرا جونسون أدية دون جارو دون ميل جو خرزان وهمون غن أدية بتقبل خلف شينا وبخزخلة ويقارلكاتن ان هذا امان وشرك امان جو خرزة نكرا جونسون بابلا لم بدايا بيتاي لليان لا ما خورتا يقرتا جاكلين ازستا ربابشينا شلام عليكم قدمتكم برخطة من ديتا شابرت السدني ميقرا سمير ميقرتا جانا هاوتن بسيمي رابا قد شيتوكم قالي قد أبانا شقلا خسامة من دن ميقرا ميقرياتي تشدرون برخطة إيدا هاوتن بسيمي رابا اتلي إيقارة بكلوكم باسم ترابا ازستا جاكلين إيقارة لكاتن اويد أمانجو خورزان شبرنت لخورزان رابا بغداي بغدي غزيتك إذا خاف بريخة من نوخل موضة على أختنيتم بدراي الشبرة قد خرزة شابيرة ومن دي مختمر بسيمة رابا مغوبن شادرن أبانا برخطة وأمرن قا كل برجانة هيانا أطرايا مولادة مارن وباروقا إيشم شيخة هابي بريخة قا كلوخن أو أخت كلهم يقرم يقرات قم منهم زمنوا قد أخشي خاهيوي خاصورة كلهم بطلابق كده وإيدا قد شيتا ختا هو يبوش ما كختا ختا منن هو يبوش رخمنتا الله قد آكر هانا بارق وهمونا كلن أخ آتوراي قد هم شيء أمره قد كمت دنيا خشكنا قد كمت شمية هويا أيوانتا مطرنتا ينخداجة خيتا يهاولن صورة قد شمشة بتزرقة يوم خاتها بتبالد بريشايت أخني ناشد مدنخا ليلة قريبتها الله قد ويرخ جو أهولت بوش خربة جو بلاشة جو ردوبية إنا شكيرة شمت مري آلها بليتها بوش خيلاني وهر هذا مدري همونا قد أي شيء تأسري ترقلت وأسري قد شمت إوقشيتها الله بخيلة آلها بهيمانوتا بصورا بمريا آلها باروقة قد شيت ترقلت وأسري خا متشخي خاضرمانا قد أكلهانا قد ألما ديرا مدري دي خيوت عيادات أغداقة خيتا ديرا كتخل خيوتي ديرا برناشة داير مدري أخذي وقمتا إنا بيبوش خيلة بيبوش هيمانوتا بوش شو قبلنا قد خيوتها ملبا هماشة إلى درس يلفخ منه إنا بخيلة آلها بتبارك غراقة خيتا قبود هذا دشنا مني قاتوخن مقرون وخن قدام شخته سرته آيت إلى خادوراشة وايلة بالمريا بالمط مريم يما بتولتا وبالبرونو مشيخة بداية يومة مولادة معلوم أني لقد اتن مدري صورة مختمري اتلن هيوي وبخيلة آلها آخل ما بتقاتل إيتوتا شفتي قالوا مختمري إلى خدوراش السورة اللي باليمة وبرونا أدخى بمارنا مشيخة مارا لقى مط مريم برختا إيوت جو بختاتي يمي بتولتا شلامت مريا بيت ملاخة بشلح قريتا قم قبلت لا روخت قدشة كلهم نوتا يولخقاتي خيب قنومة برناشوتا بروني وماري يا بوركتت مريا قاتي يا باروقة آتن بهرة ترقيناتي أخ بقدانا مكملالي أواليتي شلقا يمة مارن بيبتولوتي آتن إيوت هيوي وصورة يصلواتي بيخ بيشي قدرية قالي وبربلياتي بيش الطوسة يمة خيتا باليماتي الآبة شمخ مسقي خقرة وتجبو خياتي باربوليون بيخبروني يمرخ مانا طلبت الرخمة
بشمت بنوني من بريانا إديوم ألما كل غريقة يؤلصانا آتن صورة قاتي وهيوي أو بيشانا وبخيلة آلها قد صلوتها بتمطيا ومدري بماري وان إيدوخن وريشيشيتوخن هو يبرختا وبطلابن قاتوخن كل خدامنتيتا أمينائي بخيلة آلها هاويتن بسيمة رابا قداها برسة قدا يخيتا وبآتويت ربا باسمتا أزيستا وكدا هم شوختا وكدني خبران شابيرت ميريلخ وكبانت متالخ كد أويت أمان ربي اتلي إقارة بسيمة رابا ما خورتا كشرتا جاكلين رابي قاري لقاتان تشركتخ عمان من رابي علاثة ينسى بابي وخاسبب إيلي قد نقوى أطوريثا الرابة باصورة إيلا شاروكي جو كثاو تدمخرة ينصبروثا لي يدقمو وأخنا سنيقي وخ الطوسي وطوسي باصوريني باشمتا يورتا مارينا بنجامين لاوي لملان إديو ما استمرقت آية مارينا بنجامين يقرت مارينا بنجامين ورابيثا سوزانيا وسبدوا من نشورايا أختني وتنطلع من دنة توصل لجل الجاني علي ماذا أثورياثا طوى تخازي إلا وقلت تخازي قد علمت نقوى أثورياثا مصيا هار إخ علي ما جورا أثورايا قد شقل بساسا قد خقل ديول باني بريش بتيخي نقامة دي وخابنا إلى صبروثا ومشوختا أثورياثا بس ما جانخ أخني هماشا ريشان جورا اللي بيوخن قد مغدون مارا قد علي ماثان بناثان تجشقي اللوخون وجوجي بيور بس ما جانوخن رابي سمير لخانن كيت للمدخور إدانا هم زملان بوتشتاب ومريكاتوخون كتشتاب مطيلون أليدا من أستراليا تريجاها بمسايو تسميكرتها جاكلين بدو خوبتك مغزويو لكاتن وهد باسمتا أزيستا كتشول من دي كتشول عبودياتك وكخوبخ وكلبخ صبيا وإذا خاف بريخا باسمتا رابا بسمتا رابا الشيخ يتنقاي كل خامنت أدخل قالكن هلا باصورة لي إقاري بيوكن رابا جورة لي باسيمة رابا قدا برسة وإيدوكن هابي بريخا حاجة خيتا بريخا أزيستا مريم باسيمة رابا بابا رابي سمير مطيلا الختامة خورزان رابا مبشمانطلا قد خشمة أرخي يقير لا شوركلون أمان مدخرخلون سمانة ميقرا جانسون لمصيلت أور منها لمصيلت هاتفلا رابا مبشمانطلا سبايلا قد فيديو اتفالا قد مغزخ والا رابا بيعين وقد أريفا أمان ميقرا جونسون ميقرا واسيلي شومانوف ميقرا تمارينا بنجامين مكرا شمون زيتو لم بداية مكر فادلنتين وردا نينو سوشانا وإن منشوين خاتنا مدخرنا فقليت الله رابا بخادخ إن أريتون وأمان إن قلت فشمتا أتخوايلة أتخكواميات أخليت الله وبأدية أتلنخا فيديو من خازوجة شعبيرة بعضهم زملان جو كورزديان براتت ميكرا سيرجي ديفارجيزوف وميكر تراوزاليا أولغا أمبارزوجو أرتم تمرازوف زامارة أليما كت شاروينا آدية بزمارة وارنا جوداها تكلت زمرة وآني آدية إنا جو شولة إنا بزمارة لماصي أمان شريكي جو خورزان آيات خورزة خايا وإتلان فيديو شدرو مكاتهن أوديو كدنتا سبب دايخ وكت لآوي أمان وآدية مصلخلة أو إكارة شلبني أمتن إجارتت أولغا وأرتم تمرازو أقدم سلام عليكم ميكارتا جانا وميكرا سمير وهم هذا بدرايبك شلامة الكل برجان مغبة إيكار لكاتن أوديو هابخ أموخون وجوداخت خورزة شابيرة إيدت مولادت مارن إشم شيخة
وشيتت خاتا هذا بريخة أتكل خمنوخن أخشيتا ويمليتا من خدوتا وبركاتا كلوخن هاويتون هدي وسلامت عدية أخنا بتزمرخ الإكارة كل ابن أمتان غدا زمرتا تخبة من غيتك مشى بالتا بردك أمتي خابتا ومن بشرى ممرمتا أكشميرا مالكتا طرف يا آتوريتا مسفل مخوبة دمتا بارش لبغنانا بأترا بارك لمن نخرى يوتا تروح يا شورايا قرب البخري سكايا للختي دولتنايا عدتكاتي شورايا ربيت خوبو بالهايا يو كان كيالا هايا مخشمالك كمهمنا أخسرك منتهايا صلاح يا آتوريتا تروح يا آتورايا زربان ما خشرايا قد ما دخليش اللايا صلاح يا آتوريتا تروح يا آتورايا زربان ما خشرايا قد ما دخليش اللايا نايا مخيط ذلبي يدخو مدروحي وظهري عتين طلابة دخومي عتين دروبي لديسي عكد كذبا لدلبي كياتيك دخوبي أنا ترخلون موهبتي قد خيو خير أمري نينب يا بنخرت عيني عتيوت صوتي وصومي عتيوت بكرة خيي عتيوت خمرة خوبي كاول بريشة خومي خميان خوب وقلبي مخران وإيد قوتكي اليوم تخادري الكوري صلاح يا آتوريتا تروح يا آتورايا سروان مالبا خشرايا قد ما دخليش اللايا صلاح يا آتوريتا تروح يا آتورايا سروان مالبا خشرايا قد ما دخليش اللايا هرجانا المغبة أمان إلى مكرا جونسون بابلا قبل خلب شينا جو خورزان خادو تاجورتا وشرخوبان ويكارن مكرا جونسون رابا بشينا أنا دهرت تشلب اللبدي كتلا لتفا أمان إدوخو نافو بريخة من نوخن ويلا باسم ترى جانا جان ومدي قامة بين شكرنا خاتن يقرأ سمير رابي سمير رابي تنباسيم رابا قد شتوخن قدي ألدا خرزة وبين برخن إيدوخن وإيدت كل آتوراية دينا قتيول ووادتون خاشولة جبارة على منتي منوخن وبخيلت على شيتا خطة بتويا خاشيتا منتيانتا قد كل آشوراية قتيول وعويتم باسيم رابا إقارة القدي قد عناون أموخن ديو أبيتو نختم باسيم مكرا جورسون إكار لكاتن أتخا أمان مغدي يوخن وتشل أمان أمتها آتوريتا قد أختن مخمورة تاتدين أختن خاموية مردود تدين ومانوت تدين إكار لكاتن أوف أبيتخا أسكويات تيلوخن جو خرزن ما تشوف بريشة أبيتو رابا باسيم إيدوخن أبو بريخة
باسم نوخن ميدا لا ديوخن لا ما سخو دخش من دي اختوخن عاويتم باسم يقارد دياني له باسم راب على ناطروخن باسم وفيديو المغزيالا خينا لطفالا صورة كتابي تنبا أمان خاقي خيتا بخيلت على خدشة هجت باشمت لأن خدشة ناراهتين وأن دانات إنا بخيلت على دانات خين بتاوي تاوخ أموخن وابيتون رابا باسم على يابلوخن باسموتا وشيتا خدتا ويا سباي شيتا وشمخ سباي خبران منوخن وهمون بان بتابيتون جو خرزة دي لنايت أجانا آتورايا أدي أشوفنا نفسنا نحن باسم ترابا بوش مشينا ثانك يو باسم ترابا باسم رابا يقرأ جونسون باسم رابا يقرأ جونسون آلها يا ولو خلمانا وخيلة بدانا قربة هذه إلى ختامة خرزة لا هذا ميقر تجانا مطيلنا الختامة خرزان وشميلوخن قالت داها زوجة شابيرة إجارتت داها زوجة شابيرة وأولغا بليابولا ليشانا دكترابي سمير وكدل من يما تاتوريتا ومن بابا آتورايا كد جانو ليل مصايا سباي همزن بريشارة ديان ومثلو نتخا براتا كشرتا وهاريتون رابا باسيمة فرجانا المغبة قد أمانيتون قد بغزاين إيتون وقد أودو إيتون رجلوخن أمان وتشتيبتون رابا تاما إدريات كومنت أخليتون لنكت لغ بغزاية شولا لغ جاغوبة إن بتخزخلون شولا بإيقارة بخبة وهاريتون شلوخن باسيمة وهذا طريقة إيدوخن وشيتا خطت بتايلا أو يسباي شيتا شل خامنوخن شل أمتا آتوريتا أوكا شل ناشد كت إنا آدية بخايا جداها دنيا بدني أسقياتا شل خوبي إسلامي ويكاري هاريتون باسيمة آدية شوكا نوخن أمرابي سمير خاتم لأها خلنا باسم ترابا ميقر تجانا أبانا من جيبت جاني رابط لابا طانا يون منتا من أرخي تيلون يودا خرزة ومن كل ابني أمتان دينا ببزايا الخرزة مقروي وخ إقارة جورا رابا لقاتن دويلو خون منن اديوم يودا خرزة وهرب أيضانا بطلابا يوخن باخلتا لان باودي وخلط ولا برميثا دويلا إنها تخيبريا إيمان ديلي خرزة خايا ويا ل قطرة توقناية وخخجاية لا برميتا إنا اتلي صورة بتبغلوتو لانو أن برسو بدلام صينتين وشركنا عمان اتلان صورة بتبقخ بياي دادانا خيتا يمدانا تخينة أوتون رابا باسيمة دي موري خلال أو خرزة اللوخون وهذه إلى دانا تخت مخلة بوشون بشلامة وشو مشلامة